في ليبيا، حيث تدار السياسة بالصفقات في الغرف المغلقة والمرابيع، تعطل الانتخابات وتدار الدولة بمنطق تقاسم النفوذ بين المال السياسي الفاسد وانقسام المؤسسات والدور الدولي في إدارة الصراع. نتساءل: هل يمكن أن تسير بنا هذه المعادلة نحو حل حقيقي؟ نناقش هذا مع لاعب سياسي شرس خسر آخر جولاته مؤخراً، الرئيس السابق للمجلس الأعلى للدولة خالد المشري. خالد المشري، بما أنك كنت شخص فاعل في مرحلة حساسة ومهمة جدا في ليبيا، وكنت تقود المجلس الأعلى للدولة لفترة ما تقارب بالعقد من الزمن تقريبا، وانت اليوم ممكن تواجه في مرحلة حرجة في مسألة مساحتك في السلطة أو محافظتك على هذا المنصب، أعتقد نبدأ حلقتنا ببعض المراجعات، نحاول نلقوا نظرة على هذه الفترة كلها، 10 سنوات لقيادتك لهذا المجلس، والسردية الراسخة عند جزء كبير من الجمهور الليبي اليوم بأن هذا الجسم اللي كان مولود من رحم المؤتمر الوطني العام قد يكون في 2014 لعب دور محوري في تقسيم البلاد. والمواطن الليبي اليوم يعني يصعب عليه تذكر إنجازات إيجابية لهذا الجسم. أنت اليوم خالد المشري لما تنظر لهذه 10 سنوات، لو بنعنونوها بعنوان عريض، شنو ممكن يكون عنوانها؟ كيف تنظر لها هذه الفترة من ناحية الإنجاز؟ هل نقدر نعترفوا أن صار فيها تقصير أو صار فيها فشل أو عجز؟ الحقيقة أن لا يمكن أن ادعاء الحكمة بحكم على ماضي بعقلية اليوم. ولو رجعنا أكثر من 10 سنوات، رجعنا إلى المؤتمر الوطني، بالتأكيد كانت فيه أخطاء ارتكبت في المؤتمر الوطني. لو كنا بنفس الوعي السياسي ونفس الإدراك السياسي اللي موجود عندنا الآن، ما كناش نخطئ نفس الأخطاء. دخلنا للمؤتمر الوطني وكان بين قوسين كأن فيه داخلين بروح العركة، مش داخلين بروح توافق وبناء وطن. وكانت روح العركة هذه مهيمنة على المؤتمر، وكأنه قسم إلى قسمين: قسم يرى لطرف أن هم متطرفين، ويعني قسم آخر يرى لطرف الثاني كأنهم علمانيين أو مشكوك في إسلامهم. وهذه النظرة غير صحيحة الحقيقة من الطرفين. يعني الآن بعد هذه الفترة فعلا يعني اكتشفنا أن احنا كانت في أخطاء في ممارسة السلوك السياسي، والمعادلة السفرية الحادة في العمل السياسي ما تنفعش. وللأسف الشديد ما زال في كثير من الساسة قاعدين يتعاملوا مع السياسة بمعادلة سفرية، وهذا ما هوش المنطق بتاع العمل السياسي. هذا ممكن يكون منطق أيديولوجي، منطق فكري، لكن لما تنتقل أنت من شخص عندك أفكار إلى مسؤول، بتتغير نظرتك للأمور. يعني أمتى بدأت تتغير نظرتك أنت للأمور؟ أمتى اكتشفت أنك أنت تفكر بمنطق العركة ولابد أن تغير هذا المنطق؟ والله الحقيقة أن أكبر هزة حدثت لنا هي الحرب اللي كانت في 2014. هذه الحرب في تلك الفترة بينت أن إحنا لابد أن نتوقف قليلا ونناقش مواضيع الوطن. مش معقولة حالة الانقسام الحاد إلى هذا الدرجة. يعني مش معقولة إحنا لقينا نتعاركوا مع أبناء عمومتنا ومع جيراننا وعركة ما عادش بتتم. وأيضا حجم التدخلات الخارجية في هذه العركة بين قوسين، اللي هو كل واحد يعبي في الحطب للجهة اللي من العركة. يعني كانت في دول إقليمية مستفيدة من حالة الانقسام اللي في ليبيا، وحالة الاستقرار حتولد بالنسبة لهم هم قلق، ولهذا كان فيه تغذية لاستمرار حالة الانقسام. هنا بدأ يعني يجينا وعي أكثر. احنا مثلا أنشئ يعني مثال، يعني لما نحكوا على عركة مهمة تمت في تلك الفترة وهي قانون العزل السياسي، وكانت فيه تداعيات. الآن اللي موجودين في المشهد كلهم أو جلهم كانوا معزولين بقانون العزل السياسي. يعني لما تحكي على شخص رئيس الوزراء عزل بحكم من
هيئة النزاهة من رئاسة شركة، فاللي أقيل من رئاسة شركة اليوم رئيس وزراء. واللي كانوا يدعوا إلى العزل السياسي بل مارسوا ضغوطات شديدة على المؤتمر الوطني لسرعة الإنجاز وزيادة الحدية في قانون العزل السياسي. يعني الآن هم المصطفين مع اللي عزلوه من شركة، أعطوه رئيس وزراء ومصطفين معه. فبالتالي المتغيرات اللي قاعدة تحدث هذه كلها تخلينا أن بدنا نطلع من المعادلة السفرية، إما نحن أو هم، وبالعكس احنا ممكن نمشي إلى معادلة نحن وهم. وهذه للأسف الشديد ما زال كثير من الفاعليات السياسية ما زالت ماشية بالنظرية الأولى. طبعا هذا لا يعني أن قانون العزل السياسي كله خطأ، ولا يعني أنه هو كان صواب بهذه الحدية. والحقيقة أنا كنت في اللجنة اللي أعدت القانون، كانت فيها عركة بين إبراهيمين من أول يوم، حالة تشنج ما بين إبراهيم الغرياني وإبراهيم صهد. هذا واحد يبي يطلع كل من لهم علاقة بالجبهة أو غيره اللي هو إبراهيم الغرياني، وجماعة الجبهة كانوا بيطلعوا كل من ليه علاقة بالتحالف. فهذا يقول له نطبق القانون من 69، وذاك يقول له باين نطبق القانون حتى بعد 2011. وبالتالي معادلات السفرية هذه اللي نشأت مبكرا، أنا أعتقد أن لو كنا في معادلات إذا جاز التعبير اقتسام السلطة للخروج من المشهد، ربما كان المشهد مختلف. طبعا إذا كان باللوم، أنا بالنسبة للآن بنظرتي الآن اللوم أكثر شيء عن المجلس الانتقالي بصراحة. لو احنا بنفس العقلية للآن لما طلبنا أو لما سمحنا للمجلس الانتقالي بترك السلطة قبل أن يوضع دستور ويستفتى عليه، وننتهي من مسألة القواعد الأساسية لبناء الدولة. لكن المجلس الانتقالي طبعا هم أيضا كانوا يتعرضوا لظروف ضغط في تلك الفترة. المجلس الانتقالي تسرع في تسليم السلطة. وشوفوا الآن التجربة اللي بيستفادوا منها السوريين. الآن لما يحكي الرئيس السوري يقول احنا مش هنسلم السلطة قبل 5 سنوات، لابد أن نضع دستور ولابد أن تستقر البلد وبعدين نسلمه. واحنا فعلا البلد ما استقرتش، لم يتم تجميع السلاح، ما فيش سلطة مركزية، بلد هش، وتم إجراء انتخابات. يوم الإجراء الانتخابات أو قبل إجراء الانتخابات بيوم تم تعديل دستوري أربك المشهد إلى يومنا هذا، وهو التعديل المتعلق وبعدين أبطلتها المحكمة العليا، لكن يعني اللي هو التعديل الخامس أعتقد، اللي هو يتعلق ب هيئة كتابة الدستور وكيفية انتخابها وغير ذلك. الشاهد من تلك الفترة أن احنا نحتاج الآن إلى حالات مراجعة حقيقية. ليش؟ لأن ليبيا الآن تتعرض لأزمة وجودية، معاش نتعرض إلى أزمة تحسينية. إما أن تكون ليبيا واحدة موحدة أو لا تكون، وخطر وشبح التقسيم وشبح حرب أخرى مازال قائم. وللأسف يعني أنا نقول أن في الطرفين فيه اللي مازال يرى أن نحن أو هم. هي لعبة الإقصاء هذه ومنهجية الإقصاء. نعم. زلنا قاعدين نشوفوا فيها. الإسلام السياسي كانت له فرصة بعد 17 فبراير، لأنه كان نوعا ما يعني قريب من المجلس الانتقالي ويقود المرحلة، يقود المشروع نوعا ما، ومعاه التيار الليبرالي. ولكن التركيز على إقصاء الليبراليين وإقصاء أزلام النظام السابق، ونحن شفنا أيضا هذا المشهد من سنوات قليلة في انتخابات 21، إقصاء سيف الإسلام، محاولة منذ برضو فترة قريبة بمناقشة قانون الانتخابات إقصاء حفتر. فهذا المنهج الإقصائي مازال قاعد مستمر. اليوم لما أنت تقول المفروض أن نتخلى عن هذه المنهجية، هل هذا يعني أنك ممكن تتخلى عن نقاط كنت تدافع عنها في 21 وطلبت بإيقاف الانتخابات بسببها؟ ينظر لها البعض أن هي كانت عرقلة لغرض العرقلة. فشنو ممكن يتغير اليوم لما أنت توصل لهذه الفكرة اللي أعتقد أول مرة تشاركها مع المستمع؟ لا هو شوفي بصراحة أنا ما تغيرتش،
وما زلت نؤمن بنفس الأفكار اللي عندي. أنا كنت في اللجنة بتاع قانون العزل السياسي، أيضا كان معنا صلاح بادي. تصورين صلاح بادي كان من الناس اللي تدعو إلى تخفيف القانون، وأنا أيضا كنت ندعو إلى تخفيف القانون. وكان كلام محمود جبريل الله يرحمه في أن عزل السلوك كان كلام منطقي، لكن كانت فيه موجات عالية، وكانت فيه حدية زي ما قلت لك ما بين الطرفين. الآن لابد أن نعمل مراجعات حقيقية لما حدث حتى نستفيدوا منها على الأقل لما نحكوا على الماضي. وعلى فكرة أنا عندي كل التسجيلات الخاصة بجلسات قانون العزل السياسي، يعني حتى لو حد بيطلع يقول ما قلناش موجودة مسجلة كلها بالكامل الجلسات. في 2021 لو حكينا على تجربة 2021، وهذا أيضا خليه يرجع بينا حتى قبل 2021 شوية. أنا أول يوم تم انتخابي فيه في المجلس الأعلى للدولة، وأول كلمة لي كان تقريبا يوم الأربعاء الانتخاب أو الثلاثاء، كانت الكلمة يوم الخميس. أول كلمة لي وهذه ما زالت مسجلة وموجودة الآن، يعني أنا ما نحكيش في أشياء، أنا قلت بالحرف الواحد في أول كلمة إني أنا مستعد نمشي لطبرق ونلتقي مع جيلة صالح في سبيل توحيد ليبيا وإنقاذ البلد. ما جدش عندي أي جديد، وما زلت ومشيت لطبرق فعلا وفاجأت الجميع وبدون تنسيق مع حد، وكانت مفاجأة للجميع. ونزلت طبرق وأنا أعرف أن فيها مخاطرة حتى على حياتي، لكن أنا قاعد نبي نكسر الجليد اللي ما بين الليبيين. احنا مش معقول. وفعلا المجهود اللي بدلناه ولله الحمد أدى يعني ثمار. أنا اللي بنقوله لك إن في 2021 أنا ما عرضتش القوانين، ما عرضتش الانتخابات لغرض المعارضة. أنا كنا نقوله ومزلت إلى اليوم، وهذا كثير من الزملاء يلوموا علي أحيانا، يقولوا لي أنت تتشبث مثلا بشيء شكلي. لا مش شكلي. أنت لما بتبني دولة ما تقدرش تتجاوز أسس من الأسس اللي بتبني عليها انتخابات رئاسية وبرلمانية، أنه تكون عندها قاعدة دستورية وأنه تكون القوانين تحت قوانين توافقية. احنا النزاع اللي حكينا عليه في 2014 نتج عن اتفاق الصخيرات. اتفاق الصخيرات إذا جاز قسم السلطة، ولأنه كل الأطراف ما عندهاش ثقة في بعض، وما زالت إلى اليوم كل الأطراف ما عندهاش ثقة في بعض، وما زلت نقول أيضا أنا ما عنديش ثقة في الأطراف الأخرى. فكانت فيه مطالبة أن تكون فيه قاعدة دستورية وأن تكون القوانين توافقية. تمام. واستمرت هذا مطلبنا، وفعلا لم تنجح الانتخابات. على فكرة شوفي انتخابات أو محاولة الانتخابات بتاع سنة 2021 فيها تجارب مهمة كويسة، يعني هي رغم أنها لم تحدث. أولا كثير الآن يقولوا الليبيين ما يبوش انتخابات رئاسية، وهذا حنتطرقوا له بعدين فيما يتعلق بموقف البعثة الحالي. الانتخابات الرئاسية اللي يقول البعض أنه ما يبوهاش، يعني أنت الآن كثير من الأطراف السياسية يقول والله احنا الليبيين ما يبوش انتخابات رئاسية ونحن ضد انتخابات رئاسية وانتخابات برلمانية، وانا كنت نقول في الكلام هو الى ان حدث فتح باب الترشح في انتخابات 2021. هو كما سكروش كان زاد يوم ولا يومين، راهو بدل من 98 رانا وصلنا 120. سمي لي اي تيار سياسي في ليبيا ما عندهش رموزه والصف الاول فيه شاركوا في هذه الانتخابات. صحيح كانت مشاركة واسعة. مش واسعة، مشاركة بصراحة مش منطقية أحيانا. يعني لما تجي نشوفوا مثلا جماعة النظام السابق، سيف الإسلام ترشح، مش عارف اللي كان ناطق رسمي باسم الخارجية مش عارف من هو كان ترشح، اللي كان يعني كل حتى أطياف النظام السابق بأطيافه كلها. نجو نشوفوا التيار الديني سواء كان المؤيد من قبل دار الإفتاء زي مثلا خليفة الغويل، عمر الحاسي، نوري بوسهمين، كلهم ترشحوا. حفتر كتيار كرامة وجماعته، وعقيلة صالح، ومن تيار الثورة علي العيساوي وخالد شكشك وفتحي بشاغة. مين اللي قاعد ما سجلش؟ شو المشكلة لكن في التسجيل؟ عارف وين المشكلة؟ يعني للآن يجي يقول إن الليبيين ما يبوش انتخابات رئاسية. في أي تيار هو وين موجود؟ مو كنتوا مشاركين كلكم في الانتخابات الرئاسية 98 وتسكر الباب، بس كان ممكن يزيد. احنا مش ضد هالانتخابات الرئاسية إذا كانت تؤدي إلى استقرار، رغم أني أنا على قناعة أنها قد لا تؤدي إلى استقرار،
لكن أنا مش ضدها، لكن لما يجيوا نديروا قوانين لابد أن نتفقوا عليها الأطراف الرئيسية في التشريع، اللي هو مجلس النواب ومجلس الدولة. اللي صار في تلك الفترة مجلس النواب دار قوانين بدون الرجوع لمجلس الدولة، وإحنا عرقلنا هذا الموضوع لأن هذا حقنا. إحنا نقوله بس عرقلتوه لماذا؟ هي النقاط الخلافية فيه برضو لا نتيجتها. هو عفوا أخذ زين. حتى لو كان نموذجي، وهذا خلاف بيني وبين كثيرين، حتى لو كان نموذجي لابد أن يكون على أساس صحيح وسليم. يعني بمعنى أنت لما تجيب لي شكل نموذجي لكن ما بناش على أساس سليم، ما نقبلاش. مش تقولي والله شكله كويس وحلو يلا تفضل خذه، نقول لك لا، لابد أن يكون احنا قاعدين نبنوا في دولة الأساسات هي مهمة. المهم بعد هذا الكلام وفشلت انتخابات 2021، وأنا على فكرة هنقول لك أشياء ربما لأول مرة نقولها إعلاميا. قبل الانتخابات بحوالي شهر تقريبا كلمني السفير الأمريكي مكالمة أكثر من يعني 50 دقيقة، يعني ممكن 53 دقيقة أو شيء زي هذا، وقال لي أنت حنعتبرك معرقل لهذه الانتخابات. قلت له أنا مش معرقل، أنا نطالب بحقي كمجلس دولة، أنا كرئيس للمجلس الأعلى للدولة وممثل له، نطالب بحق المجلس في أن يكون شريك في وضع القوانين الانتخابية. إذا كان هذا أهم استحقاق لي يخطف من قبل النواب وأنا ما أتكلمش عليه. أنتم اللي تدعوا حماية الاتفاق السياسي، ومجلس الأمن عنده 4-5 قرارات يحكي على الاتفاق السياسي، أنتم هم اللي قاعدين تديروا في انتخابات على غير أسس. احنا نبوا قاعدة دستورية، احنا نبوا ماذا بينا كان الدستور أو الأساس الدستوري أن يكون دستور، ما دام تعذر على الأقل يكون قاعدة دستورية توافقية والقوانين يكون توافقية. الحقيقة بعد هذا الأمر ولما فشلت بدأ في تواصل بين مجلس الدولة والنواب. لما بدأ في تواصل بين مجلس الدولة والنواب، النواب قالوا يلا تفضلوا خلينا نديروا قوانين توافقية وقاعدة دستورية. وصارت تواصلات، من ضمنها كان في لقاء في الغردقة بين وفد من مجلس النواب ومجلس الدولة، وتم الاتفاق على طرح مشروع الاستفتاء مشروع الدستور للاستفتاء، والبعثة حاضر هذا الاتفاق. وبعد ذلك عرقل من خلال البعثة، وهنا نضعوا 100 علامة استفهام. خلينا تو نمشوا بالتسلسل هذا. أنت قلت بعدين بعد ما فشلت الانتخابات جلستوا مع مجلس النواب. لماذا تطلب جلوسكم مع مجلس النواب فشل الانتخابات؟ وأنت قاعد تقول كنت مطالب بحقي في المشاركة في صياغة هذه القوانين. أوكي، ولكن النقاط الخلافية اللي كنت تعترض عليها نتيجتها كانت برضو إقصائية. يعني أنتوا كنتوا تحاولوا تقصوا حفتر بهذه القوانين، خلينا نقول لك كلام تقصوا سيف. شوفي أنا نقول لك كلام واضح. أنا ما عنديش مشكلة شخصية مع حد، عندي مشكلة شخصية، عندي مشكلة مع منهجية. إحنا لما نجي نقوله مثال العسكري ما يترشحش. أنا كنت ضد ترشح محمد الشريف اللي كان رئيس أركان في المنطقة الغربية لأنه عسكري. لما نجي نقوله مزدوج الجنسية ما يترشحش، أنا ضد مزدوجي الجنسية اللي كانوا محسوبين حتى على تيارنا إحنا وترشحوا. فأنت قاعد في قواعد عامة. لما نجي نقولوا أي حد عنده حكم بات ما يترشحش، أي حد عنده حكم قضائي بات ما يترشحش، سواء كان اسمه سيف الإسلام ولا اسمه نوري بوسهمين ولا اسمه خالد المشري ولا اسمه فتحي بشاغة ولا اسمه خليفة الغويل ولا الأسماء هذيك. أنت قاعد القاعدة والقواعد تكون مجردة. القاعدة أصبحت توضع لإقصاء شخص بعينه. كويس. هل هذه القاعدة التي وضعت لإقصاء شخص هي موجودة قبل الأمر ولا احنا استحدثناها بعد؟ يعني بمعنى احنا لما نحكوا على قوانين مزدوجين الجنسية، احنا رانا نحكوا على الدستور بتاع المملكة، ونحكوا على قوانين من الستينات، ونحكوا على تعديلات لهذه القوانين في السبعينات والثمانينات. ما نحكوش على قانون دار خالد المشري باش يجي نقول انت يا خالد المشري درت هذا قانون لغرض اقصاء فلان. لكن المرجعية في ظروف مختلفة وفيها توازنات قوى مختلفة. أنت اليوم بتقصي شخص يسيطر على 70% من ليبيا. أنا ما نحكيش عليه شخص، عرفت؟ عارفة، ولكن هذا تعديل هذا القانون هذه نتيجته، فهو يشوف فيها شخصية. أنا بنسألك سؤال، ليش خلينا نبدل. يلا. قريتي قسم الحصول على الجنسية الأمريكية؟ إيه مرعب. أنا أتمنى أن تطلعوه للناس. أرى هذا القسم، الإنسان لم يأخذ الجنسية الأمريكية يقسم أن ولاءه لأمريكا هو أعلى وأولى من ولائه لأي دولة أخرى.
بما في ذلك دولته الأم، وأنه هو لن يكون له لا لأي رئيس أو ملك أو أمير أو دولة أو نظام غير أمريكا. وبالتالي أنا نقول لك يعني مش معقولة تجيب أنت ما وفي سؤال آخر مهم بقى، إذا كان يعني عندي رغبة في قيادة بلدي، ليش ما نتنجس على الجنسية الأخرى؟ يعني في أسئلة حتى تطرح حتى على الطرف الآخر بغض النظر عن الأسماء. أنا ماذا بينا ما عادش نحكوا على أسماء باش ما نبدوش نشخصنوا في الأمور، ماذا بينا نحكوا على قواعد عامة. بي أنا ما اسماشي الشخص اللي بنقصوه، ما اسماشي خليفة حفتر، اسمه فلان زيد بن عبيد، عنده جنسية أخرى. لما نجي نقولوا هذا الكلام كلام عام، ليش كل واحد يعتقد انه هو موجهينا؟ كون انطبقت الحاله على حاله اخرى احنا عندنا معها اشكاليه، لا يعني انه هو خصص لهذا الموضوع. لما نقولوا ان اللي عنده حكم بات، انت تعرف القانون الليبي وانت شفت عليه الترهوني نتيجه انه هو عنده الجنسيه الامريكيه، تنحى من الهيئه التاسيسيه لكتابه مشروع الدستور. والقانون الليبي يجرد، يعني هذا قانون قديم زي ما قلت لك ايام المملكه، يجرد المواطن الليبي من جنسيته بمجرد حصوله على الجنسيه الاخرى. وهذا هو راي اداره القانون في وزاره العدل، وبالتالي نحن ما نحكوش على اشخاص. شنو رايك في تخريجه اللجنه الاستشاريه لهذه المساله؟ لا هو شوفي، هو خلينا نقول لك حاجه، احنا وصلنا حاله انسداد. وانا نقول لك انا حتى القوانين اللي وضعتها لجنه 6/6 مانيش راضي عليها تماما. وبصراحه يعني يوم اللي كنت مسافر للمغرب لتتويج الاتفاق اللي صار، حكيت مع رئيس اللجنه اللي عندنا وقلت له ان القوانين هذه مش 100%. لكن انا نقول لك حاجه، انت لما تجلسي بالضبط، انت لما تجلسي تتفاوضي مع طرف اخر، انا بعثتوني يا خالد بالله نبوك تمشي تتفاوض مع جيلة صالح، تمام اوكي، انا عندي هذه طلباتي وهذه الاشياء اللي مستحيل نوافق عليها او لا ارغب في الموافقه عليها، وهو نفس القصة. هل معقولة أنا مطلوب مني أن يجيب 100%؟ هذه معناها أنا مش ماشي مفاوض، هذه ماشي نفرض في شروط وأنا طرف غالب، وهذه ما هيش حقيقة. احنا ما فيش طرف غالب في ليبيا. وانا نقول لك بقصه يسيطر 70 ولا يسيطر 30، 70% من مساحه ليبيا و30% من السكان، ما تنسيش 70% من السكان موجودين في المنطقه الغربيه. وبالتالي قصه ان هذا الطرف اقوى من هذا الطرف ما عادش نقدر نتوصلوا فيها الحل. اثبتت التجربه واثبتت حرب طرابلس الاخيره ان ما فيش طرف قادر ان ينهي الصراع بالقوه في ليبيا. ما فيش طرف. 2014 ما فيش طرف قدر ينهي الصراع بالقوة، توصلنا اتفاق الصغيرات. الآن ما فيش طرف يستطيع أن ينهي الصراع بالقوة في ليبيا. وقصة السيطرة من عدمها هذه المفروض ما عادش تحدثوا عليها، لأن احنا نحكوا على 70% من السكان في النهاية. حتى بعد التغييرات الأخيرة مثلا في الموقف التركي، يعني نحن بادين نلاحظوا أن موازين القوة قاعدة ما زالت تتغير. يعني طرابلس في 2019 مش طرابلس اليوم، والمنطقة الشرقية في 2019 مش اليوم. علاقاتها مع الدول، الوفود اللي قاعدة تجيها، وما يصور كأنه نموذج أكثر قابلية للتطبيق للدولة هناك من ما يقابلها في طرابلس. فهل مازال رغم هذه التغيرات ما زلت تقول أن الحسم العسكري غير ممكن؟ الحسم العسكري غير ممكن، وحتى مع العلاقة التركية مع المنطقة الشرقية. وبالتالي احنا لابد أن نفكر في آلية لحل. الحل هذا الأطراف الموجودة الآن غير قادرة على الحسم. والمنطقة الغربية الحقيقة أن بعد حرب 2019 هي أصبحت أكثر ضعفا. وبصراحة السبب الرئيسي في ضعف المنطقة الغربية هو بين قوسين آل دبيبة، إبراهيم، الحاج علي، عبد الحميد، ومحاولة أن يكونوا هم بين قوسين حفتر الغرب. نقضي على الميليشيات، مطلب مهم القضاء على الميليشيات. والمؤتمر الوطني أصدر 3 قرارات هامة ومصيرية في موضوع انهاء الميليشيات، والاتفاق السياسي نص بوضوح على خروج كل القوات خارج طرابلس. لكن ما يحدث ليس القضاء على الميليشيات، اللي يحدث هو إدارة الصراع بين الميليشيات وتكبير ميليشيا على ميليشيا أخرى. يعني الدولة أصبحت شبه غائبة. بدل ما كان المفروض
عبد الحميد بالدرجة الأولى باعتباره هو رئيس وزراء أنه يحاول يجمع المنطقة الغربية وراءه، وأنه هو حتى لو كان فيه ما يعني إذا جاز التسمية تفاوض لاحق بين أطراف النزاع شرقا وغربا، يكونوا معاه شركاء في المنطقة الغربية، حتى وإن كان قلنا أن حفتر ما عندهاش شركاء في المنطقة الشرقية، مش مشكلة، مش عيب، لكن هو لا، حاول أنه هو يكون الطرف الوحيد المفاوض لغرض تحقيق مكاسب ليه هو بس. وهذه خلت المنطقة الغربية ترفض هذا، يعني في سلوك موجود في المنطقة الغربية، وهذا دائما أنا نقول أن حتى لما نرجع لسلوك أو للتاريخ، المنطقة الشرقية كان عندها قائد عسكري واحد في الحرب ضد الإيطاليين، لكن المنطقة الغربية كل مدينة عندها راس بروحها، طبيعة مختلفة، وبالتالي المنطقة الغربية تصطف وراء مشروع. لو استطاعت بيبة أن يجد مشروع، كنت معاه في البداية، أنا كنت معاه واختلفت وياه لأنه قلت له ما عندكش مشروع، مشروعك الوحيد هو بناء مجد للعائلة، وهذا غير بالنسبة لي. أنا أتحسس من قصة دخول العوائل في العمل السياسي بس تو في أو في اللي المؤسسات. في من يرى أنه هو الآن يحاول أن يكون صاحب مشروع، حتى ولو في فترة ما كانش صاحب مشروع، بس مشروع مكافحة الميليشيات مشروع. بين بنسرك سؤال، لكن خليني نكمل لك بس نقطتك مهمة جدا، أن الميليشيات بتكافحها بالميليشيات، يبقى أنت بتستبدل ميليشيا بميليشيا. كيف يمكن لكن مكافحة هذه الميليشيات؟ شوفي، أنا من خلال هذا المنبر أنا مستعد أن أضع يدي في يد عبد الحميد بيبة وبكل قوة في هذا المشروع. أنا معه بكل قوة، أترك كل الخلافات جانبا، دعنا نضع مسطرة ونطبقها على الجميع، نعرفوا شنو هي الميليشيات وشنو هي. للأسف السيد عبد الحميد لما يحكي عن الميليشيات يحكي عن الميليشيات اللي مش معاه، يبي يحاربها بالميليشيات اللي معاه مش بالدولة. من هي الدولة؟ شنو هي الدولة اليوم؟ هذه مهمة. شوفي أنا نقول لك، نحن ماش عرفنا راهو من الميليشيا اللي تمثل الدولة ومن اللي ما تمثلش الدولة. أنا نقول لك حاجة، أنا شفت اللقاء الأخير أو أحد اللقاءات المتأخرة مع السيد عبد الحميد، وهو كان يحكي مثال على مطار طرابلس، وقال هذا المطار خارج سيطرة الدولة ولا بد أن يكون تحت مطار معتيقة. بعدها وفد من مجلس النواب كان أو حتى من مجلس الدولة كان بيمشوا للجنوب طيارة خاصة منحهم من اللي يحكم في المطار. بعدها أيضا وفد من مجلس النواب كان ماشي لجلسة منعوهم من السفر. الأكثر من ذلك، أنا استقصيت شخصيا من الجهات الأمنية المختلفة، كل الجهات الأمنية عندها معها تواصل، ما هي حقيقة وجود قوة أمنية مسيطرة على مطار طرابلس؟ قالوا لي غير صحيح. باهي قصة السلاح اللي كان يحكوا عليه، قالوا هم شحنتين جاءوا لدعم الاستقرار، ما طلعتش ولا طلقة إلا لما راجعوتهم كل الأجهزة الأمنية بما في ذلك الاستخبارات العسكرية اللي هي رئيسها محمود حمزة. يعني حتى محمود حمزة اللي يتبع بيبة بين قوسين ويرى فيه هو أنه هو الشرعية، كانت مجموعته موجودة وكشفت على السلاح وبإذن من عبد الحميد شخصيا، والرسائل شفتوها انتشرت. إذن أنت كيف تعطي إذن وبعدين تجي تقول هذا يهربوا؟ الحقيقة وبعدين لما نحكوا على الدولة، السيد عبد الحميد بيبة يخلط ما بين مفهوم الدولة ومفهوم الحكومة. الحكومة مش هي الدولة. الدولة تتكون من عدة مؤسسات، فيه سلطة تنفيذية الآن عمليا فيها المجلس الرئاسي وفيها الحكومة، هذه السلطة التنفيذية، وفيه سلطة تشريعية اللي هي مجلس النواب والدولة، فيه سلطة قضائية، وفيه أجهزة سيادية اللي هو ديوان المحاسبة والرقابة الإدارية والمصرف المركزي ومفوضية الانتخابات. في مجموعة هذه كلها مع بعضها تشكل الدولة. الدولة مش الحكومة، الحكومة جزء من السلطة التنفيذية مش حتى السلطة التنفيذية كلها. ولهذا لما نجي نقول احنا مثال، يعني الردع ميليشيا خارج سلطة الدولة. كيف خارج سلطة الدولة؟ هي تتبع المجلس الرئاسي، تتبع رئيس الدولة. لما يجي يقول دعم الاستقرار خارج سلطة الدولة، كيف خارج سلطة الدولة؟ هي تتبع المجلس الرئاسي. معقولة يتبع رئيس الدولة هو خارج سلطة الدولة واللي يتبع رئيس الوزراء هو داخل سلطة الدولة؟ وهي روعة التبعية حتى تلقاها هي الميليشيات كلها تابعة لجهة رسمية. بالضبط. إذا ما هو المعيار؟ وهذا المعيار أنا نقول لك حتواجهنا مشكلة في توحيد المؤسسة العسكرية والأمنية. ليش؟ لما نجيب نقول نحكوا على توحيد المؤسسات الآن، بياني كيف نتعامل مع الترقيات الاستثنائية المنفلتة واللي فيها إسهال عجيب.
شرقا وغربا. يعني واحد تخرج من مو ممكن ما تخرج، لكن افترضوا جدلا أن تخرج من كلية من حوالي 5 سنوات 7 سنوات وأصبح برتبة لواء أو فريق، كيف بنديرها؟ كيف بنعالجها؟ بينما فيه اللي متخرج من 79 و80 من الكلية العسكرية وإلى الآن رتبة عميد. وبالتالي احنا في حالة فوضى عارمة في هذا الموضوع. ثانيا نلقى مدنيين ما لهمش علاقة. شوفي أنا يعني لما ما قلت لك احنا عندنا يعني فوضى عارمة في الموضوع الأمني والعسكري وتعريف الميليشيا. أنا في رأيي إن نعود إلى الأساس اللي هو شنو؟ المؤسسات اللي هي مثال كانت في 2011 عند قيام الثورة موجودة وبقيادات وتراتبية موجودة، وشن صار فيها من تطور أو شن نقدر نطور نعدلوا فيها. لكن إن نجي نستحدث الجهات الأمنية اللي استحدثها السيد عبد الحميد اللي يحكي على أنه هو الآن معاش نبوة لجيش وشرطة أكثر من 6 أو 7 أجهزة. زمان دار جهاز سماه حماية الدستور، هو ما فيش دستور أصلا، قوة حماية الدستور، أجهزة يسموا فيها غير بس يصرفوا عليها فلوس. إذا كان السيد عبد الحميد بيبة يريد إنهاء الميليشيات وبناء مؤسسات أمنية وشرطية وعسكرية مهنية يدنا في يده بشرط نحطوا ميزان ونمشوا عليه على الجميع. لكن هذا والله اسماء يعني حتى اسماء غريبة. وشفنا امس عمليات قتل وولامس وقاعدة تصير في جنوب طرابلس وغيرها وميليشيات. يقول خلينا نعطوا يعني إجابة على هذا التساؤل. شنو ممكن تقدم أنت في هذا المشروع لما تقول أنا اليوم مستعد نتعاون معه؟ شنو الثقل اللي ممكن يمثله خالد المشري لو تعاون مع دبيبة في ملف زي هذا؟ هو عبد الحميد بيبة يعرف شنو الثقل اللي نمثله وشنو نقدر نقدمه. هذه رقم 1. احنا عندنا رؤية ونقدر نطبقوها، ونقدروا بين قوسين حتى كثير من القوى الأمنية والعسكرية اللي هي لا تثق في عبد الحميد بيبة لما يكون فيه ميزان نخلوها ونجبروها إن هي تتقيد لهذا الميزان، لأن الأطراف اللي مع عبد الحميد. هل تكلموا عن القوة في الزاوية بشكل يعني محدد؟ في الزاوية وفي غير الزاوية، في الزاوية وفي طرابلس وحتى في مصراتة عندنا تأثير في هذا الموضوع. وفي مجلس الدولة أنا الآن رئيس المجلس الأعلى للدولة إلى يومنا هذا لا يغير من الأمر اللي حدث يوم 27 واعتراف تيتا ومش عارف إيش. هذا بالنسبة لي أنا أراهم يعني أنت ما زلت تعتبر نفسك رئيس، ما اللي صار كله هو العدم سواء. طبعا. وتقدمت بطعن في الدائرة الدستورية وممكن هذا نحكي عليه بتفاصيل لاحقا. لكن خلينا في مشروع إنهاء الفوضى الأمنية والعسكرية. أنا مع أي طرف بينهي هذه الفوضى وبقوة، وعندي ما نقدم سواء من ناحية القوة اللي موجودة واللي هي تحتاج إلى ضمانات وكيفية إيجاد هذه الضمانات وكيفية بشرط أن نضع مستر على الجميع. لكن نجي أنا جماعتي أنا والأسماء معروفة هذون يعتبروا قوة أمنية والمجموعة الأخرى اللي ضده يعتبروا ميليشيات ومنفلتين يعني أنا نقول لك مثال بوسليم، على كل النقد اللي على السيد عبد الحميد عبد الغني الككلي الله يرحمه، عدم رضانا على الأفعال اللي كان يقوم بها. مثلا بعد موت عبد الغني قالوا والله ولد خوه قاتل 11 ولا 13 في ليلة واحدة ومجموعة منهم كانوا من المشاشية. عبد الحميد كان يعرف الكلام هذا من أول يوم، وإبراهيم يعرف الكلام هذا من أول يوم، وعازمينه في رمضان اللي قبل يقتلوه متعشي معاهم وغنيوا. بس بالتالي انت مش ما كنتش تعلم، انت تعلم با يوم مات عبد الغني شنو صار. الانفلات اللي حدث في بوسليم مرعب، لكن تمت التغطية عليه سواء من ناحية السرقات او من ناحية يعني اعطيك مثال. واحد من المجموعة من الاشخاص المقربين من عبد الغني الككلي وكانوا هم يبحثوا عنه، قلت له أخت زوجته لأنهم شكوا إن هي ممكن زوجته، حتى لو افترضنا زوجته شو علاقتك تدور في خالد المشري تمشي تقتل زوجته ولا ابنه ولا أخوه يعني تصوري لهذا الدرجة. كيف تم التغطية على جريمة زي هذه؟ الحقيقة يجب أن نعترف أن عبد الحميد بيبة شاطر في أشياء مهمة من ضمنها الإعلام.
لكن كيف ما قدرش يغطي على مشاهد السطو والسرقة اللي انتشرت صباح يعني ثاني يوم الحرب اللي صارت اللي انتشر لا يتجاوز 10% مما حدث. والله حتى مقر البلدية، حتى خيوط الكهرباء سرقوها، حتى الخيوط اللي متاع الاي تي سرقوها. اي شريك، هذا واقع للأسف. هذا واقع مش هيك. تصوري أنا في تلك الفترة التقينا مع لجنة شكلت على هذا الموضوع، قالوا لي فيه مواد سامة كانت توضع في مجرى الوادي، في وادي أنا شوف مسلم، كانت توضع في مجرى الوادي، وإن المواد السامة هذه حتى يسرقوها، وإن خايفين من اللي سارقها مش عارف كيف يتعامل معها. هم الحيوانات قتلوها يا أستاذ خالد. اللي دار الفوضى هذه هي ما تسمى بقوة الأمن العام، ما هذه جزء من قوتك يا سيد عبد الحميد. وبالتالي خلينا نتفق على قواعد، احنا ضد الانفلات الأمني، ضد الميليشيات، ضد فوضى السلاح، ضد أي قوة خارج الدولة مش الحكومة. ممتاز، اتفقنا. أعطونا مسطرة خلنا وشاله واحنا مع بعضنا. بياناته وعجبتني فكرة المسطرة هذه. نحن طبعا ممكن نفسره ونكونوا صريحين مع بعضنا لأبعد حد إن اللي صاير في ليبيا هو مش إدارة، هو اللي صاير كولسة، ثقافة تحالفات لأجل المصالح أكثر شيء. هذا علاش تحالفات مش منطقية وتناقض بعضها من فترة لفترة. أنت لك تصريح مهم سابق إن التحالفات مفروض لا تتجاوز المبادئ العامة. صحيح. إن لازم يكون في مبادئ. صحيح. خلينا نعتبر هذه المبادئ مسطرة نبدو منها هذا المحور. شن هي المبادئ اللي يجب أن تبنى عليها التحالفات؟ تحكي على ما يتعلق بنزع السلاح ولا بالعموم؟ بالعموم، يعني أنت لما بتتحالف مع طرف اليوم شو المبادئ اللي أنت لا تتنازل عنها؟ مثلا مبدأ السيادة الوطنية، أنا مش مستعد نخش معك في تحالفات وأنا نعرف أنك أنت تخدم في أجندة أجنبية أيا كانت هذه الدولة، أيا كانت، بلا تحفظ على أي دولة. ما حدش يقول لي والله يا سيد خالد باهي وكانت الدولة هذه تركي، وكانت تركي والله وكانت الدولة هذه كذا، ولو أنا ما عنديش، أنا ليبي ما عنديش ولاء لدولة أخرى. وبالتالي لو تعارضت مصلحة بلدي مع أي بلد أخرى أنا ضد من في هذا المنهج. وتجدي أنت أشخاص للأسف الشديد يعني منهجيتهم قريبة من دول أخرى، سواء كانت يعني هذا القرب مالي أو أيديولوجي، وهذا غير منطقي. أنا من الناس اللي سعيت بكل قوة في الاتفاقية الليبية التركية البحرية، وكان في ذلك الوقت في عهد فايز سراج وكان وزير الخارجية السيد سيالة، وحكيت معهم بكل وضوح، قلت لهم أنا معها بكل قوة، أنا ما يهمنيش شنو يستفيد منها الجانب التركي، أنا يهمني شنو يستفيد منها الجانب الليبي. طلعونا الخرائط وفيها مساحة إضافية لليبيا ومساحة إضافية في المنطقة الاقتصادية وهذا المنطقة اللي ما بين الدول مصالح مشتركة. أنا ما ندفعش عليها لأن هي فيها مصلحة تركيا، ندفع لها أننا فيها مصلحة ليبيا. بالتالي السيادة الوطنية والمصلحة الوطنية العليا مثلا هذا مبدأ من المبادئ المفروض نتفق عليه كل. طبعا نقول لك هو نظريا كل واحد بيجي يقول لك الكلام هذا، لكن أنا بنعرف مبادئ خالد المشري. يعني أنت شخص أيضا قام بعدة تحالفات في السنوات طبعاً. الماضية. طبعا شنو المسطرة بتاع خالد المشري؟ مصلحة أنا شوف أولا المسطرة المهمة زي ما قلت لك اللي هو المعيار الوطني بصراحة، وهذا لا رجوع عنه. الأمر الثاني اللي هو عدم وجود المصالح الشخصية. أنا من خلال عمل اللي زي ما تحكي أنت 10 سنين ولا أكثر الآن، أنا يعني لاحظت شيء مهم بصراحة في كثير من المسؤولين، وهذا زاد بصراحة، زاد بعد حكومة عبد الحميد بيبة، اللي هو تقديم المصلحة الوطنية الشخصية على المصالح العليا. بالنسبة لي أنا نقول لك كلام في منتهى الوضوح، وممكن حكيتها مرة معك في اللقاء السابق، أي حد يجيب لي أي شيء يتعلق بإني قدمت مصلحة شخصية يتفضل. أنا كمثال، أنا قعدت رئيس المجلس الأعلى للدولة 5 سنوات متتالية، لا يعرف أحد من أعضاء مجلس الدولة أن أحد أبنائي دخل لمقر المجلس. وكانت ربما أحد الأسباب أن الدكتور عبد الرحمن السويحلي يعني الأعضاء صوتوا ضده في الانتخابات اللي بيني وبينه، اللي هو تدخل أحد أبنائه أو 2 منهم في شغل المجلس الأعلى للدولة. لما نطلع تاني يوم ابن محمد تكالة أصبح الفاطق الناطق الحاكم الأول في ديوان المجلس الأعلى للدولة. هذا مبدأ غير قابل به. مصالحك الشخصية وأبنائك وعائلتك، موضوع العائلة، وهذه بالنسبة لي أنا زي ما قلت لك، وهذا للأسف الشديد أصبح في كل المؤسسات، أبدأ من المجلس الرئاسي إلى الحكومة، إلى حكومة الشرق،
إلى سلطة الأمر والواقع شرقا وغربا، يعني حتى الميليشيات بده كل حد يورث فيها. للأسف حتى في دار الإفتاء نجد أن نجل المفتي أصبح عضو في لجنة الإفتاء أو هيئة الإفتاء. مش منطق هذا. المنطق هو الكفاءة، المسطرة هي الكفاءة. إيه، أنا لما يبدأ أخوي ولا ابني ولا كذا كفؤ وترقى في السلم الوظيفي الطبيعي بكفاءته ممكن يكون وزير، لكن مش هو وزير لأنه مؤهله الوحيد أنه هو أخوه خالد المشري ولا ولد خالد المشري. لا، هذه واحدة من يبقى السيادة والوطنية وعدم تقديم المصالح الشخصية، إبعاد العائلة. الموضوع المنافع اللي قاعد يتحقق أمر مرعب. موضوع الفساد، لما نحكي لك على موضوع الفساد راهو أمر مرعب. ما عادش احنا في حالة فساد، في حالة نهب. يعني في قطاعات يعني كانت تمثل خطوط حمراء طول تاريخ ليبيا زي قطاع النفط. الآن قطاع النفط أصبح ملعوب فيه. وأنا أول ما تكلمت عن شركة أرنكو، أول ما نتكلم عنه يجي واحد زي ما يقولوا سامحيني في اللفظة راسه مربع ويجي يقول والله يا خالد المشري بيجيب لنا حفتر لطرابلس. مش بيجيب حفتر طرابلس، أنا عندي مبادئ هامة. أنا اللي تكلمت على هذا الفساد. يعني القصد لأنك تنتقد في الدبيبة، فبمعنى أنك بالضبط. أنت تبجيب هي هذه نظرية أهلي واتحاد برشلونة وريال يعني مدريد. إن لم تكن معي فأنت ضدي. أنا شوفي، أنا نقول لك كلام في منتهى الوضوح. أنا بالنسبة لي أنا نبحث وأعمل على مشروع ثالث تكون فيه قيم ومبادئ أساسية موجودة. هذا المشروع مع عقيلة صالح. أنا نقول لك بصراحة مشروع اللي مع عقيلة صالح واللي أنا ما زلت مصر عليه، وهو مشروع احترام المؤسسات الليبية. احنا حكينا في أول حاجة على موضوع السيادة. يعني أنا خلينا نقول لك كلام في منتهى الوضوح. التقى أعضاء لجنة 6-6 بين مجلس الدولة والنواب بغض النظر عن المخرجة. جت البعثة قالت والله فيه نقاط تحتاج إلى تعديل. شنو علاقتك أنت؟ شن دخلك؟ ليبيين الأطراف الليبية اتفقت وقعدوا يماطلوا في الموضوع. باش الأطراف معلش نسألك على التفصيل، من في البعثة قال تحتاج إلى تعديل؟ هل خوري أو تيتي أو شخص آخر؟ لا، هي في البداية كان ما عندهم شخص نسيت اسمه، يعني هو روماني أظني، هو ماسك الملف اللي ليه علاقة بالانتخابات والقوانين الانتخابية وكذا. ونعطيك مثال هنا. يعني مثلا جاي قال والله أنتم نسبة مشاركة المرأة قليلة، الكوتا. هي المرأة عندها كوتا وعندها التنافس العام، تقدر تخش في التنافس العام إن شاء الله تجيب 100% من الكراسي. الكوتا 20%، قال لا لازم ترقوها 30%. مثال. بعدين قالوا لا احنا عندنا تحفظ على التزامن والترابط بين الانتخابات الرئاسية والبرلمانية. المفروض انتخاب مجلس الأمة بروحه وانتخاب الرئيس بروحه. فك الترابط والتزامن. وبعدين جو بدو يحكوا على يعني بعض الإشكاليات الأخرى اللي هي أقل، موضوع تصويت العسكريين وغيره. يبقى بشكل أو بآخر هي نفس تقريبا ملاحظات اللجنة الاستشارية مؤخرا. لا، مش هي اللجنة الاستشارية لما جلست مع أعضاء 6+6 في لقاءين أو 3 اقتنعوا بمبرر 6+6. يعني مثال، واحدة من الأشياء يقول لك مش منطقي إنك ما تسمحش للي جاب أكثر من 50% إنه ما يرأسش. ما أنتم حطيتوا شرط مش منطقي توافقي اللي هو مزدوج الجنسية يسمح له بالترشح في الجولة الأولى ولا يسمح له إذا كان دخل. بيانيش اللي يضمني إنه واحد مزدوج الجنسية ما يترشحش في الجولة الأولى ويفوز، كيف بعدين سلم له البلاد؟ بشرط تخليه عن جنسيته. بالضبط، هذا الشرط الإضافي. هم قالوا لا، ما احنا شندرنا شرط تخليها جنسية، لقلنا حاجة تانية. حتى لو فاز 90% أيا كان ما يعتبرش رئيس لعند ما تجرى جولة أخرى يتنازل قبلها على الجنسية. فهي قصدي تعقيدات المشهد خلت في بعض الأشياء. فطبعا أنا نقول لك بغض النظر على طبعا موقفي الشخصي من هذه الأشياء، لكن كمبدأ مدام لجنة شكلت بناء على تعديل دستوري وهذه اللجنة وصلت إلى قوانين، مش من حق البعثة أن جيت تتعقب عليها. البعثة بين قوسين لا تريد انتخابات رئاسية. كيف وصلت لها هذه النتيجة؟ نعم، كيف وصلت لها هذه النتيجة؟ من خلال الحوار معه. تمام. باهي بعثة لما قاعدة تتناقش مع لجنة 6+6 والله مشكلة التزامن والترابط وفي صعوبات فنية، وحتى المفوضية قالت في صعوبات. أنا نقول لك 70% من دول العالم تنتخب في برلماناتها وقت الانتخابات الرئاسية، بما في ذلك أبدأ من أمريكا مرورا بأوروبا وتركيا ما هيش مشكلة.
لكن حتى المفوضية قالت فعلا أن في مشاكل فنية قد تواجه العملية لو تمت بهذه الطريقة. يعني الرأي الفني كان من المفوضية. هو شوفي، هو المفوضية تعبر بين قوسين عن عجزها وعدم قدرتها على إجراء الانتخابات. ما فيش مشكلة. هو يجي يقول لك والله الورق واجد ومش عارف ايش والفرز وما الفرز، بيدير اشياء الكترونيه. الان في فرز الكتروني وفي عالم يعني انا مثلا اول واتحدى اي شخص يتكلم على هذا الموضوع قبلي، اول من طالب بوجود البصمه البارومتريه، وهذه تمنع التصوير وتمنع انه واحد يترشح في مكان حد ثاني. وطالبنا بحاجه ثانيه، احنا كم مركز انتخابي في ليبيا؟ 4000 تقريبا. يعني باقي المركز الانتخابي كم فيه كل واحد يعني نقطه تصويت يسموا فيها محطه، يعني نقولوا مثلا 8000. بدنا نحطوا لنا كاميرا تصور من قبل فتح من قبل فتح باب الانتخاب بساعه والصناديق فارغه الى ما بعد انتهاء الفرز بساعه. قديش بتكلف؟ 8000 كاميرا، 10000 كاميرا، 20000 كاميرا، قديش تكلف؟ الان كاميرات ديجيتال ما تكلف شيء، وتسجيلها يكون مركزي وموجوده عند الكل باش نمنع التزوير. انا مانيش ضد اي انتخابات، ولا خلي اللي بيترشح يترشح في اي انتخابات، خلي حتى كان بيترشح يترشح، لكن انا نبي نضمن حاجه، نضمن عدم التزوير. لان اذا كان هذه فعلا اراده الليبيين حقيقه فلا يستطيع احد ان يقف امام اراده الليبيين. يعني خلينا نحوصل معك هذه نقطه مهمه اللي قلتها تو. لو كان في اداه لمنع التزوير فانت ممكن تتجاوز بعض النقاط في قوانين الانتخابات اللي ممكن تقصي اطراف. يعني ممكن تتجاوز بعض النقاط في القوانين لو تأكدت من وجود آلية لمنع التزوير. أوكي، من ناحية المبدأ نعم، لكن خلينا نقول لك نقطة مهمة. ما أنت ما تحكي لما تقولي تتجاوز بعض النقاط، خلينا نحكي بوضوح. مثلا تحكي على المزدوجية الجنسية والعسكريين مثال. أنا لا يمكن أبدا بغض النظر على التزوير ولا مش تزوير إني نسمح في نفسي لمزدوج الجنسية أن يترشح لسبب بسيط، أن ولاءه مش لليبيا، وبالتالي تبي تكون رئيس لليبيا على عيني وراسي. أنت يبيك الشعب الليبي قدم استقال، تتحول من جنسية أخرى. هذه ملياش علاقة بأي شخص، تمام؟ وأنا أقول لك هذا مش رأي خالد المشري. أنا فوجئت إني سمعت باش حتى ما لنا عارف تو في فئة معينة بتبدأ خالد قال الشيخ صادق الغرياني عنده تصريح قال كان حفتر فاز في الانتخابات ويبوه الليبيين ما عندنا بنديروا خليه يفوز. هذيك معلش طبعا لما يسمعوها مغادي ما فيها شيء، لكن لما يقولها خالد المشري بيعتبروها صفطة نعتة. لكن خلينا نقول لك حاجة بوضوح. خليفة حفتر تنازل بكرة على الجنسية الأمريكية واستقال من الجيش وخش انتخابات وفاز. أنت توقيت واستقال من الجيش، زدت هو بند آخر في القانون. ليش هذا أيضا مختلف عليه موضوع الترشح العسكري، بما أن في النهاية هو المنتج الأخير أو النتيجة الأخيرة نتيجة الصندوق. لا هو خلينا نقوله حاجة. أنا بنسألك سؤال بطريقة أخرى، هو من خلال الحوار مش قصدي سؤال. باقي القوانين تمنع من أقل من عمره مثلا يجي نقولوا رئيس الدولة شروط الترشح أن يكون عمره 40 سنة مثال. يعني باقي واحد عمره 35 سنة، هل لما نقولوا له ما ترشحش معناه احنا يقصناه؟ ما يقصناش، هذا ما يتسماش إقصاء. لما نقولوا من شروط الترشح انه ما يكونش عسكري ما يتسماش إقصاء. هذه ما لهاش علاقة، لها علاقة بموضوع القانون الليبي. القانون الليبي يمنع العسكري من مزاولة أي عمل سياسي. الترشح عمل سياسي. الخلاف كان على الناخبين، هل هو عمل سياسي وإلا حق دستوري؟ واللجنة الاستشارية احنا رغم ان احنا كنا نروه بشكل ما عمل سياسي، لأن في أيام القذافي كان ممنوع على العسكريين حضور المؤتمرات الشعبية. لكن حتى لو تجاوزنا وسمح بالتصويت، لأن المفوضية أيضا تقول واحدة من المشاكل اللي عندي أنا ما نقدرش نعرف الناخب ما نقدرش نعرف الناخب هل هو عسكري ولا. المترشح نقدر نعرفه، بالتالي نقدر نمنعه لو عسكري، لكن الناخب ما نقدرش نعرفه. وهذه يمكن بوضع اشتراطات معينة التجاوز عنها. لكن لما يجوا نحكوا على المترشح معروف عسكري ولا مش عسكري. ليش باقي العسكري ممنوع من مزاولة العمل؟ لأن القوانين العسكرية والتراتبية العسكرية والعمل العسكري يخلي العسكري لما يترشح فيه نوع من يعني التابعين ليه كتلة تصويتية. كتلة تصويتية، هذه اللي بنقوله. فبالتالي احنا لا ما عندكش تفضل تنازل او استقيل، وهذه عالجتها القوانين. وعلى فكرة قوانين 6/6 بالنسبة للعسكريين لابد، مش العسكريين، بالنسبة لأي شخص يريد أن يترشح للانتخابات الرئاسية لابد أن يستقيل من منصبه مش من عمله وبعدين يترشح. أوكي. يعني خالد المشري تبي تترشح استقيل من منصبك كرئيس المجلس الأعلى للدولة تفضل ترشح. طيب رجعني لتحالفك مع عقيلة صالح ومشروعك مع عقيلة. أنا اللي قلت البعثة
يعني بدأت تتدخل فيه؟ خليني نقول لك نقطة مهمة. أنا ما نقدرش نقول لك إني أنا متحالف مع عقيلة صالح. عقيلة صالح علاش مستخسر فيها يعني وصف لا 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 التحالف لا العلاقة؟ لا, لا مش موضوع استخسار، لا لابد أن كل شيء نوصفه بوصف الحقيقي. أنا شريك مع عقيلة صالح، ومن هذه الشراكة هذه الشراكة أنا دائما نضرب في مثال العمل في مجلس الدولة هو ومجلس النواب زي ماكينة فيها ترسين. لو افترضنا واحد من التروس جيد والترس الثاني واقف، مش حتشتغل ماكينة، صح؟ لابد ان احنا نشغله، يصير تعشيق بين التروس وتشتغل الماكينة، صح ولا؟ مجلس النواب ومجلس الدولة باش ينتجوا لابد ان يعملوا مع بعض، سواء في تغيير الحكومة، سواء في القوانين الانتخابية، في المناصب السيادية، وهذه نوع من زي ما قلنا بكري التوازنات اللي صارت. فاحنا باش نقدروا ننجزوا، أنا كرئيس مجلس أعلى الدولة والمجلس الأعلى الدولة باش يقدر ينجز لابد أن يتعامل مع عقيلة صالح ومع مجلس النواب. وبالتالي قصة تحالف، احنا ما نحكوش عن تحالف، احنا نحكوا على شراكة عمل. وفي من يحكي عن تحالف صار لما أصبح في غريم اسمه عبد الحميد الدبيبة، لما أصبح في اتفاق على إقصاء غريم جديد اسمه عبد الحميد الدبيبة. ليش هو هل التواصل مع مجلس النواب بدأ فقط لإقصاء عبد الحميد الدبيبة؟ أنا قلت لك نقطة في منتهى بعد الوضوح. ما ترشح عبد الحميد الدبيبة في انتخابات 21 ويمكن بدأ في تصور لأن هذا المشروع ممكن أن يمتد حتى من خلال الانتخابات، ممكن وجدت نقاط توافق. لا أنا قلت لك ما يهمنيش الأشخاص، وبالنسبة لي أنا يعني بكل وضوح حتى في خلال فترة 2021 كانوا كثير، أنا كانت وجهة نظري واضحة في أن عبد الحميد الدبيبة لا يمكن أن هو يكون رئيس ليبيا. صحيح هو شعبوي واستطاع أنه، لأن أنا نقول لك حاجة، يعني في مثل يقول تستطيع أن تخدع كل الناس بعض الوقت، وتستطيع أن تخدع كل الناس بعض الوقت، يعني الكل في بعض أو بعضهم كل الوقت، لكن لا تستطيع أن تخدع كل الناس كل الوقت. قلت لهم مروي طول الطريق شوية وحنكتشفوا أن سيد عبد الحميد الدبيبة بائع أوهام، وأنت حضرتك صورتي معاه في لافتة في الطريق السريع 390 يوم، أنا متأكد أنه حيتوقع 3900 يوم ممكن. طيب، ولكن في من يرى أن الرقم ما لش علاقة بالإنجاز، يعني مدام سينجز مشروع الدائري الثالث بعد 300 يوم بعد 500 يوم whatsoever، أفضل من أن لا ينجز شيء. أكيد هي مش الغاية أننا ننجز بأي شكل، يعني بمعنى مثال لو مشروع يكلف 10 مليون لما ننجزه هنا ب 30 مليون ما نقولوش لا المهم أنني أنجز. هذا رقم مختلف، بدنا نحكي على المدة. تمام. لا احنا نحكي على كل شيء، سواء المدة سواء القيمة سواء الجودة. وبالتالي هي المشكلة مش غير أنك أنت تنجز، المشكلة أنك أنت تنجز بالشكل الصحيح في الوقت الصحيح بالقيمة الصحيحة. مش مشكلة أنك تنجز، فعلا مشكلة ألا تنجز، والأولين ما أنجزوش. والسيد عبد الحميد عنده شجاعة وقدرة على اتخاذ القرار، هذه حقيقة، بل هو تدخل فيما لا يعنيه في كثير من الأشياء، وإذا كان غير حقق مصلحة عامة ما هيش مشكلة. لكن في المقابل لابد أن يعني لما تجي تحكي أنت نشوفوا مصروفات ولا نشوفوا الإفادات ولا نشوفوا مقدار، يعني أنت احنا قبل شوي حكينا على موضوع الإعلام. أنا حنقول لك شيء، هل تعلمي أن معظم الإعلاميين وخاصة اللي كانوا ضد عبد الحميد الدبيبة يتم التواصل معهم وإعطائهم قرارات إفاد لهم هم أو لقرارات دراسة لزوجته وكذا، ويبدأ بعدين من كان صوت صادح بالحق أو معارض يبدأ صوت مؤيد وصوت تابع. عندك أسماء ممكن تربط بها هذه السردية؟ أنا أعطيك مثال باهي. وأنا شفت على فكرة الأسبوع اللي فات شفت مقطع يحكي عن الميليشيات، اسمه فيصل الشريف تقريبا هيك الاسم مش عارف، في إعلامي هو يطلع دائما يدافع عن حميد الدبيبة في الأحرار، هو ملحق إداري في هو منصب ما فيش حاجة اسمه مساعد ملحق إداري في سفارة، هو اختراع المنصب، هو هدية. هو كان ضد عبد الحميد الدبيبة. شفت له مقطع يقول عبد الحميد الدبيبة يا ليبيين ما يبيش يحارب الميليشيات، يبي يقوي ميليشيات على ميليشيات، واللي يفهم لازم يفهم، وبيجيب ميليشيات هو يقويهم ويضرب الميليشيات الأخرى.
ربما لو حصلتها نبعثوا لك باش تحطيه حتى هو من مخرجات هذا. الآن موجود يطلع قريب كل يوم يدافع على عبد الحميد بيبة واللي يدير في عبد الحميد بيبة فقط لأنه هو تحول إلى ملحق إداري. مثلا واحد تاني شخصية مشهورة ما هم تفضلوا كلهم بيبدوا يسبوا فيها تاني محمود عبد العزيز. محمود عبد العزيز حطوه قرار مش عارف وين في دولة تركمانستان تقريبا ما لهاش قيمة ملحق اقتصادي. شنو هو النشاط الاقتصادي اللي بينه وبينهم؟ تقريبا قائم بأعمال لكن مش ملحق. لا تقريبا ملحق اقتصادي ولا كذا. المهم شراء صوت. أنا نقول لك طبعا أنا عندي معلومات أخرى أكثر باهي لكن خلي زي ما يقولوا تبنوا بخط شعير وسترين الناس. فيه اللي مدايرين له قرار دراسة لزوجته أو بنته. طبعا قرار دراسة فيها مصروفات وفيها تأمين صحي وفيها مش عارف إيش وفيها كذا وأسكت. وطبعا هذا سلوك القرار لأن لما نحكوا إحنا على الفساد اللي في الحكومة والفساد مش كله دفع أموال. أحيانا الفساد لها علاقة بقرارات. ونحن نقول لك كلام يعني يتعلق بمجلس الدولة. مثلا تدخل عبد الحميد بيبة في انتخابات مجلس الدولة كان واضح. هنحكي لك قصة شاهدها الليبيين كل. أحد أعضاء مجلس الدولة وأنا لا ألوم عليه هذا العضو لا ألوم عليه هو من الجنوب ومنطقته محتاجة لمولد كهرباء. تمام. المقرر اللي هو كان يهدد اسمه بالقاسم الدبرس كان يهدد في أعضاء مجلس الدولة برئيس الأمن الداخلي السابق لطفي الحراري ومنع أعضاء مجلس الدولة من السفر وكان يعطي فيه من هو اللي يصوت معه ومن هو اللي يصوت ضد ويقول هذا معنا وهذا مش معنا معهم يعني مع الحكومة. تمام. في التصويت في خلال التصويت شوفي ربك فضحهم كان المايك مفتوح اسمها متوارقه اسمها أمامة قال يا ماما قال لك وليد المولد جاهز وحولناه للمنطقة في نفس يوم التصويت. إيش معنى من هو وليد اللافي؟ شنو علاقة وليد اللافي بمولد كهرباء وليش يوم التصويت؟ طبعا أنا ملومش زي ما قلت لك على العضو لأن العضو مسكين أهل منطقته عايشين في الظلام يجي يقول له تعالى أنت مش عايشين في الظلام أهل منطقتك صوت معانا والمولد خده غدوة. هذا كمثال. هنعطيك مثال تاني. الأخت ابتسام مستيتة اللي وروها وهي تصور صورت ورقة. أنا شخصيا سألتها ابتسام ما كانتش معي كانت موجودة مع جانب السيد محمد تكالي ومع الحكومة. بعدين شنت عليها حملة ابتسام انت ليش صورتي بهذا الشكل؟ قالت لي كانوا واعديني وهي ما بتش تتكلم وانا اتكلم نيابة عنها. قالت هم كانوا واعديني ان حيعطوني قروض للمنازل اللي هدمت في درنا ولعائلات معينة وراني اجتمعت مع مصرف الادخار والاستثمار العقاري واجتمعت مع بعض الوزراء واجتمعت مع كذا وانا قالوا لي غير تصوتين وانا راهم بعد صوتت وكلمت وليد طبعا هو اللي متولي موضوع مجلس الدولة في الحكومة وليد اللافي. ما هو مش هو عنده مشكلة مع خالد المشري لابد نقصوه. وانا هذا السؤال قاعد يعني تبلور في راسي يعني هو ليش يبوا يقصوا خالد المشري؟ ليش هذا التدخل؟ ليش بيقصوا خالد المشري؟ لأن خالد المشري ماهوش تابع لهم. خالد المشري حاولوا معاه بالعصا والجزرة اثنين. هنعطيك معلومة نكشف عليها لأول مرة. يوم اغتيال عبد الغني الككلي كانت التعليمات باغتيال خالد المشري وأكدت لي هذه المعلومات بشكل ما من 3 أجهزة مخابرات أجنبية. يعني هل أنت بنفس قدر التهديد اللي كان يشكله عبد الغني الككلي على حكومة البيبة؟ أي تحالف بين عبد الحميد الككلي وخالد المشري حيكون هذا التحالف بين قوة السياسة وقوة العسكر بين قوسين. وفي تلك الفترة يعني صار نوع من التقارب لأن عبد الغني الككلي محسوب على عبد الحميد البيبة. أنا حنعطيك سر آخر في هذه الحلقة. لما أجرت انتخابات المجلس الأعلى للدولة يوم السنة اللي قبل الماضية وفزت فيها أنا ورفضوا هم التسليم بحجة أن الورقة كذا. بعد ذلك أجرينا انتخابات يوم 28/8 بنصاب صحيح وبحضور بعثة الأمم المتحدة. الليلة اللي قبلها اجتمع معي عبد الغني الككلي وعبد الله الطرابلسي ومحمد بحرون بالزاوية المعروف بالفار. وكان المتحدث الرئيسي هو عبد الله الطرابلسي. يا سيد خالد أجل الجلسة متاع بكرة
وخلينا نحاول نديروا موائمة بينك وبين السيد عبد الحميد بيبة، وبعدين نسمح لكم بإجراء انتخابات. أنا قلت لهم هذه انتخابات، أنا ما نملكش الجلسة باش، مش أنا اللي داعي للجلسة، اللي داعي لها الأعضاء، وما نملكش إني نمنحها هذه الجلسة. داعي لها 50 عضو، وكنت قدموا مكتب اللي قدموا لي طلب، وأنا قلت لهم تفضلوا، وإجراءاتهم قانونية وما نقدرش نمنحهم هل تعلم ماذا حدث ثاني يوم؟ نضنا الصبح، أنا كنت بايت في الهوتيل في تلك الليل، نضنا الصبح أكثر من 100 سيارة لجهاز الأمن الداخلي محاصرة فندق المهاري، ومصورينها هذا الكلام، وممكن أبعث لكم الصورة. ولما عقدنا الجلسة تدخلت قوة الأمن الداخلي وقوة وزارة الداخلية، وأنا قدمت شكوى للنائب العام. هل تعلمي أن مديرية أمن طرابلس جاء لي مقر أطلع؟ قال ليش نطلع؟ انتخابات. قال لا، احنا عندنا تعليمات، احنا ما نتبعوش الحكومة، مجلس الدولة ما يتبعش الحكومة. والله أنا رجل مأمور، طبعا جو 5 من القادة الأمنيين، والله احنا ناس مأمورين وارجوكم ما تحرجوناش. قلت له لو ما وقفناش. قال لي في متظاهرين حيخشوا عليكم يفسدوا الجلسة، ويكسروا القاعة ويضربوكم. قلت له بس احنا شفنا من الشبابيك، من البلكونات، ما فيش متظاهرين. قال لي لا في متظاهرين. قلت له كل سيارة ركمي فيها 4. قال لي ما دخلنيش، راهو في متظاهرين حينزلوا وعنيفين، يعني بين قوسين جماعة الأمن الداخلي وجماعة قوة الأمن والاستقرار كانوا موجودين لإفساد هذه الجلسة. هذه الجلسة حضرها مبعوث الأمم المتحدة، حضرها مندوب على الأمم المتحدة. انتهت تغموا عليها. هذه الجلسة كانت بعثة الأمم المتحدة بتعترف بها. وحنعطيك سر آخر، في نفس الليلة جتني السيدة ستيفاني وصورت أنا وياها، وقالت لي بكرة حنعترفوا بمجلس الدولة، وتم عرقلة هذا الاعتراف من داخل البعثة. إذن شنو اللي تغير في موقف البعثة حتى؟ أنا نقول لك شو اللي تغير في موقف البعثة. لما التقيت مع عقيلة صالح، ولما التقيت مع المترشحين الرئاسيين، السيدة تيتا كانت ضد هذا التقارب. هذا ملف مهم بفكه مننا السيد خالد المشري وعقيلة صالح. ولهذا أول ما صارت الانتخابات الأخيرة رغم أنها غير شرعية، شوف أنا لما صارت الانتخابات باقي البعثة ثاني يوم نعترفوا بيك، وجدت السيدة ستيفاني، وبعدين ما صار شيء. شنو قالوا لي؟ طبعا أنا عرفت بطريقتي الخاصة إن فيه موظفين في البعثة لهم علاقة باتخاذ القرار، يعني مارسوا ضغوطات، وحتى عن طريق دول وعلى رأسهم الإمارات، بألا تعترفوا بهذه الانتخابات، وبدو اليوم بكرة والله عندك حق، والله إحنا معترفين. بعدين سمعوا أن سيد تكالة قدم شكوى في القضاء، قالوا لا خلاص الموضوع عند القضاء، ما عادش نقدروا ندخل، دون ديني سبلة علقوا عليه. هل تعلمي أننا لما عقدت جلسة هذه الأخيرة بعد 4 أيام قدمت شكوى في الدائرة الدستورية، مش حتى في محكمة إدارية، وبعت منها صورة لتيتا المراسل، وقلت لها احنا رانا رافعين قضية إياكم والاعتراف، ومشت اعترفت لإقصاء خالد المشري اللي مستعد إنه هو يقدم حل توافقي. عندك حل، يعني البعثة تبي الملف يكون عندها، وأنا لا أعتقد أن البعثة تحاول أن تحل المشكلة، حتى لو تطرقنا إلى إحاطة السيدة تيتا الأخيرة. هي قالت على مجلس الدولة والنواب أنه يتفقوا في خلال 2 شهر على تعديل القوانين الانتخابية وعلى استكمال المفوضية، بعدين ننظروا في تغيير الحكومة. مماطلة لا معنى له. قوانين توافقية دستورية بناء على التعديل الدستوري 13 دخل البعثة أن هي محاولة تمطيط. البعثة الآن لا ترغب في حل بين المجلسين، لا ترغب في حل بين الليبيين، لأن المجلسين في النهاية يمثلوا إرادة ليبية. وأنا قاعد نحكي لك على موضوع السيادة حتى مع بعثة الأمم المتحدة مش معقولة احنا نسلموا البعثة الأمم المتحدة. يعني والله يعني من المؤسف والمخزي، وأنا على فكرة ما شفتش إحاطة السيدة تيتا، قريتها لكن كده طلعت عليها. مكتب الإعلامي قدموا لي ملخص، وبعدين البعثة نفسهم بعثوا لي ملخص للكلمة. مكتب الإعلامي ملخص بأهم الأشياء. قلت لهم الأشياء فيش، يعني واضح أن كذا. ليش؟ بينما كان كل الليبيين يا سبحان الله، الليبي يتكلم تقول والله يقول لك 3 ينظني كانت ولا الأربعة، استنوا الأربعة تقريبا خميس كانت خميس معلقين عليها أمان. أيوة الخميس البعثة تيتا بتتكلم الآن، نستنوا في تيتا. شنو تيتا بتتكلم يا ليبيين؟ أنتم عندكم إرادة سبحان الله. أصبح الملف الليبي كأنه كله خارج. مش معقول. هذا موضوع السيادة اللي قاعد نحكي فيه. حتى سيد خالد خليني نكون صريحة معك إن الإرادة أنت قاعد تحاول
السردية اللي قاعد توصل فيها إن الإرادة الوطنية اليوم تتجسد في هذا التوافق بين خالد المشري وعقيلة صالح بين مجلس الدولة والنواب، اللي الأجسام هذم الاثنين اللي بين يشوفوا فيهم أساس المشكلة، مش أساس المشكلة وفقدين. يعني أنت شوف، هل عندكم شعبية اليوم بين الليبيين؟ ما عندكمش شعبية. فصعب حتى الخيار هذا اللي تقول عليه أنت أن تبينا. خليني نكمل لك بس أن نحن نسلموا بأن الإرادة الوطنية تتجسد في دوركم وأن المؤامرة تتجسد في دور البعثة. صعب علينا جدا نحن كليبيين. كويس. أنا المدة اللي فاتت رشين اطلع على بعض التقارير، لقيت إن يقولوا إن الحكومات السابقة لو انتظرنا الإعلام بتاع وليد وحميد وإبراهيم، لو انتظرنا النواب والدولة بيجيبوا لنا حكومة زي الحكومات اللي كانوا يجيبونها في السابق. هل تعلم أن مجلس الدولة والنواب لم يأتوا ولا حكومة توافقية الآن فيما بينهم؟ كلها جاءت عن طريق الأمم المتحدة. فيش ناخدها حكومة. خليفة الغويل مش من عندنا، عبد الله الثنيمة هوش من عندنا، نجو بعدهم فايز السراج توافق دولي، عبد الحميد توافق دولي. وين النواب والدولة اللي جابوا حكومة بروحهم باش يجي؟ بينما الإعلان الدستوري والاتفاق السياسي واضح أنه بين المجلسين. الشيء الآخر معلش، أنت تجي تقولي هل الخلاف في حقيقته هو ما بين مجلس الدولة والنواب وإلا ما بين فئتين عظيمتين من الشعب الليبي؟ يعني أنا نعطيك مثال، لو جينا للمنطقة أنا نجي نقول مزدوجين الجنسية ما ترشحوش، تمام، والعسكر ما يترشحوش، بيحول خالد المشري وجيب أي واحد يمثل تيار في المنطقة الغربية، هل يستطيع أن يقبل بهذا الأمر؟ هل يقبل بترشح مزدوجين الجنسية والعسكر؟ مش هيقبل. لا أعتقد. ما أنا المشكلة مش في خالد المشري، ما المشكلة أن المنطقة الغربية كلها هذا رأيها. في المنطقة الشرقية بالعكس، نتيجة الخوف. هل واحد يقدر يجي يقول ناقة في المنطقة الشرقية؟ ما فيش حد يقدر يجي يقول والله احنا نقبل بمترشح مزدوجين الجنسية ولا لا نقبل بكذا، لأنهم تيار موجود. وبالتالي احنا ما نحكوش على خلاف شخصي ما بين خالد وعقيلة، لا، أنا يمثل في تيار واجهة عريضة وهو يمثل في تيار واجهة عريضة. لما نتلاقوا وبنحاول نوصل لحل وسط لا بد من تقديم تنازلات. المشكلة ان الطرف اللي من هنا واللي من غادي يقول لك ما تقدمش تنازلات. تبي ما تقدمش تنازلات معناها انا ماشي نفرض في شروطي. امشي افرض شروطك. باي الحرب وجربناها، هل حنستمر في حالة الحرب الى ما لا نهاية؟ وانا نقول لك بصراحة، لو بتجي تقول لي نعم نستمر في حالة الحرب، نقول لك اول شرط صغارك هم الاولين. اما صغارك يبدو برا ولا يبدو ورا الكيبوردات ويموتوا غير صغار المصاريط ولا صغار الزاويين والزنتان وطرابلسية يقولوا الليبيين الشرق كلهم بالعموم. لما انا اقول لك في بصراحه في مدن بعيده شويه على حاله النزاع الحاده. يعني انت لما تجي تشوفي الحرب على طرابلس مثال، الحرب اللي صارت على طرابلس باهي، معظم الشهداء اللي سقطوا في الدفاع عن طرابلس او اللي ارتقوا في الدفاع عن طرابلس من مدن معينه، بينما في مدن ممكن ما تلقيش منها حد ولا اثنين، يعني طبيعتها ما خشتش في هذا الصراع، خلينا نقول هيك بغض النظر. وهذا ليش انا عددت هذه المدن. فانا بالتالي قاعد نقول لك ارانا احنا في حاله حقيقيه ان في انقسام مجتمعي، لابد من تقديم تنازلات من الطرفين. للاسف الشديد مجرد حديثك على تنازلات يطلع لك طرف يقول كيف تنازلات؟ انبطاح. هو تقديم تنازل من الطرفين، انا هنا وهو هنا، نتلاقوا في مرحله وسط يقول لك لا هذا انبطاح وتنازل. انا لما تجي تقول لي والله انت ما تملكش التنازل، نقول لك اوكي ما نملكش التنازل، تفضل احكي معي شنو اللي يتنازلوا عليه شنو ما يتنازلوا. والتنازل هذا نوع من انواع التسويه. يعني لما نتكلم على تسويه سياسيه هي يحطوا فيها مصطلح هيك عابر، ولكن هي عده مفاهيم لها وعده اساليب. طيب في منها التنازل وفي منها التفاوض، وهذا ايضا يصير. وفي نقطه نحن كليبيين ما نطرحوش فيها نهائيا، اللي هي تاجيل الامر للمستقبل. بعض العركات تؤجل بالضبط، نحلوها في مرحلة قادمة. صحيح. شنو الممكن الخلافات اللي ممكن تأجلها أنت خالد المشري لمرحلة قادمة اليوم؟ طولة المدة وطولة الفترة هذه أصبحت في بعض المواضيع اللي كانت ممكن تؤجل أصبحت هي الملحة لأن ما حلناهاش. يعني أعطيك مثال، موضوع شكل الحكم، موضوع توزيع الثروة بين قوسين أو عوائد الثروة، عندنا فيها مشكلة حقيقية وهذه جزء من حالة الصراع. موضوع المفهوم اللي لازم ينكتب فيما يتعلق بالشريعة والحكم وغير ذلك، علاقة الدين بالدولة. بالضبط. هذه أشياء هي رغم أنها
شبه محسومة، يعني الدستور أنت تحكي عنه. الدستور. وبالتالي هذه الأشياء ملحة، أصبحت ملحة بشكل هام وعاجل. احنا يعني موضوع الحكم المحلي، أنا أعتقد أنه واحدة من الأشياء المهمة اللي لابد أن احنا ننظر فيها بشكل عاجل، اللي هو موضوع تفويض السلطات اللامركزية. لأن إذا كان ما فعلناش ذلك احنا حنخش في مأزق كبير. لكن يعني بعض المواضيع اللي هي النقاشات هذه اللي تتم عليها، يعني مثلا مسألة الانتخابات، القوانين، عرفت المسائل العالقة، شو ممكن نقول لك أنت على ذكر التأجيل منها؟ يعني على ذكر الانتخابات، شوفي احنا لابد أن نقدم الحقيقة للشعب الليبي. أنا بصراحة شفت أن في الإحاطة رقم، وتحققت من هذا الرقم. السيدة تيتا تبي تدير نصر وهمي، فقالت إن الانتخابات البلدية شارك فيها أكثر من 70% من الليبيين، وهذه مش حقيقة. من الناخبين المسجلين، يعني انت مش حتى الناخبين المسجلين، من الذين استلموا بطاقات الترشح. السؤال هذول كم نسبتهم من الذين يحق لهم الانتخاب؟ هذا هو السؤال المهم. يعني أنا لما نجي لمدينة زي مدينة الزاوية، مدينة كبيرة، وشفت اليوم نتائج الانتخابات، القائمة الأولى كم حصلت والثانية، في مجموعهم يعني ممكن يكون يعني مجموع الناخبين اللي انتخبوا كل القوائم مع بعضهم مثلا يطلع لك 10,000 أو 12,000. مش معقول 10,000 ناخب في مدينة الزاوية. هي حاولت أن ترسل رسالة للأمم المتحدة أن في إنجاز قاعد يتحقق عندي، وهو أن في انتخابات بلدية تمت وعليها إقبال، وهذا مش صحيح. هل تعلمي أن يعني إحنا خلينا نحكي على الانتخابات بشوية توسع. ما هي العملية الانتخابية؟ العملية الانتخابية مش تصويت، هذه آخر شيء في العملية الانتخابية، أو المرحلة ما قبل الأخيرة نقول، يعني في بعدها مرحلة الفرز. تبدأ من مرحلة التسجيل ومرحلة معرفة من يحق له الترشيح من عدمه، ومرحلة إتاحة الفرص للجميع. في بعض المناطق قائمة واحدة، أنا من جنوب الزاوية قائمة واحدة ترشحت، وأنا نعرف أن في قائمة تانية كانت بتترشح، تم اختطاف شقيق رئيس القائمة، وقال كلموا رئيس القائمة قالوا له مش حنطلقوا أخوك لعند ما تنسحب أنت وقائمتك. ومشي قدم للأمم المتحدة شكوى، قدم للنائب العام شكوى. ليش البعثة ما تقولش أن هذه الانتخابات لم تتم في أجواء ديمقراطية، وأن نسبة الذين يحق لهم التصويت ليخذوا بطاقاتهم، أنا سألت أعلى مدينة كانت 40%، وبعض المدن أقل من 20% من اللي يخذوا بطاقات. يعني أنت تحكي على 20% لما أو بين 20 و 40، خلينا نقول 30% في المتوسط، 30% واللي صوتوا 70%، ما أنا تحكي على 20% من الناس اللي حق لهم التصويت، وهذه نسبة منخفضة جدا. لماذا هذا العزوف؟ مش العزوف إن هو أصلا أوريدي اللي خديه بطاقة المفروض مشي أوريدي، يعني نسبة 70% نعتبر فيها شوية، لكن كم واحد خديه بطاقة؟ كم واحد سجل؟ مثال بسيط حتى مثلا، ما هو حتى موضوع راه الميليشيات مشتبك مع الموضوع صحيح. بقوة. صحيح. يعني أنا عندي صديقة لي في حي الأندلس مشت صوتت وقالت لي أنا خليت الورقة بيضة ما عرفتش لمن نصوت. شنو السبب؟ قالت لي ما كانش فيه حملات انتخابية أصلا، اللوحات الإعلانية في حي الأندلس كانت كلها مستأجرتها في فترة الحملات الانتخابية شركة ومسيطرة عليها بالكامل. صحيح. والقائمة اللي فازت قائمة أخ عماد الطرابلسي اللي هو الملقب بالفراولة، قائمة التعاون. يعني الميليشيات موجودين في هذه الانتخابات. أنا نعطيك مثال، يستخدموا في مواردهم للتأثير. في حي الأندلس لماذا البعثة بتقولش إن فيه قائمة كاملة تم شطبها؟ يعني أنت تخشي بتصوتي القائمة الفلانية ما تلقيهاش، رغم أنها مش مشطوبة من المفوضية. فبالتالي حجم الخروقات كبير جدا جدا ومؤثر، وحجم الإقبال منخفض جدا. الرسالة طبعا مندوبي الأمم المتحدة اللي قاعدين غادي ما يعرفوش هذه المعلومات، ما يعرفهاش مندوب روسيا ولا مندوب الصين ولا حتى أمريكا ولا بريطانيا، يعرف هو عنده تيتا هذه يثق فيها. جيت قالت له 70%، يا سلام 70%، هذا الشعب الليبي كله يبي انتخابات، بينما هي 70% من الذين استلموا الأوراق اللي هم يمثلوا 20%. هو قد يكون الشعب الليبي يبي الانتخابات، ولكن المزاج الجو العام، لكن لا نزور ونقول نحن درنا انتخابات كويسة.
نقولوا ما استطعناش ان نديروا انتخابات كويسه، ولا بد من معالجه الموضوع. الشعب الليبي يبي انتخابات، مل من قصه المراحل الانتقاليه ومن قصه الاجسام الموجوده. هذا ما شيء معروف. يبي تجديد شرعيه، ويبي يلم بلاده، ويبي البلاد تنهض، ويبي حكومه منتخبه، ويبي رئيس منتخب. يعني حتى صغار يسألوا فيه يقول لي يا بابا امتى بيبدا عندنا رئيس زينا زي باقي الناس؟ فعلا يعني هو الشعب يبي شيء، ما فيش شك في هذا نهائيا. لكن القوة اللي موجودة الآن اللي هي مسيطرة شرقا وغربا هي المعرقل الحقيقي للانتخابات. الكلام الرسمي. وانت لما تتكلم على ان البعثة تنقل في بيانات غير حقيقية، نعم، شنو دورها هي معناها؟ كيف ممكن أنا حسب المعلومات إن طبعا ترامب نعلم جميعا أنه هو رجل ما عندهش حسابات 1 زائد 1 يساوي 2. بنصرف على بعثة في ليبيا لا بأس. شنو تنجز؟ يقولوا ننجزوا احنا هو بنديروا تعديل قوانين واعطيناهم شهرين وعندنا خارطة وعندنا كذا. المعلومة اللي عندي ان نهاية اكتوبر لو لم يكن هناك انجاز حقيقي من البعثة فقد يتم ايقاف الدعم المالي لها او المخصصات المالية لها من بعثة الامم المتحدة او تخفيضها بشكل كبير جدا. تحكي على موظفين، وانا نقول لك البعثة اخطبوط موجود في كل موظفين موجودين فيه موظفين موجودين من 2012 في ليبيا، من 2012 هذونا يعني تجدروا. بالتالي انا مش قاعد اراو نفتح النار على البعثة، بالعكس انا نتمنى ان يكون في تعاون معها حقيقي لان هي تمثل مجتمع دولي. لكن بهذا الشكل اللي قاعده تشتغل فيه الان هي لا ما عادش مهمتها دعم الاستقرار في ليبيا. هي اسمها بعثة الامم المتحدة للدعم في ليبيا. هي لم تحقق الدعم، هي أصبحت تحاول أن تدير، وهذا نتيجة أن الموظفين الموجودين، وأنا أقول لك الموظفين ما همش يعني في المعظم في الغالب الموظفين العاديين معظمهم عرب مستفيدين من الوضع القائم وزايطين وأمورهم طيبة وماشية، وبالتالي هم من اللي قال أن في حقيقة في إرادة فعلية لدى البعثة لمحاولة إخراج ليبيا من المأزق اللي هي فيه. انت باهي خلينا نزيدوا عليها نقطة إهمال المسار الدستوري. حتى هو الهيئة التأسيسية تتهم في البعثة بأن هي عطلت المشروع لأسبابها الخاصة. أنت هل تعلمي أن مجلس الدولة والنواب محولين قانون الاستفتاء على الدستور للمفوضية العليا للانتخابات منذ سنة 2020؟ صار في شيء. شو السبب؟ طبعا أنا بغض النظر على موقفي من مشروع الدستور، لكن هذا حق للشعب الليبي، لأن فيه قوة إقليمية ودولية مؤثرة هي اللي قاعدة تعرقل في هذه المشاريع. فيه دول من مصلحتها حالة عدم الاستقرار في ليبيا. سمي لنا سيد خالد، مع أن نحن يعني أعتقد الليبيين لما نسمعوا هذه الجملة على طول تبدأ ترند في أذهاننا أسماء. لك أنا بالنسبة لي أنا من خافش وربما هذه جزء من مشكلتي إني نقول هذه الحقائق. لكن طبعا أنت لما بنجي نسمي الدولة الفلانية، أنا مطالب كسياسي وكشخص شخصية عامة وكمسؤول إني أنا نبرز الدليل، وأحيانا أنا غير قادر على إبراز الدليل حاليا لأسباب أخرى أحيانا. لكن معروف يعني من هي الدول اللي ما تبيش تستمر حالة أو اللي تحبذ أنها تستمر حالة الاستقرار لأننا مستفيدين. أنت لما تحكي على المورد الرئيسي لليبيا اللي هو النفط، أنا اليوم وأنا جاي للقاء هذا قريت أن رئيس المؤسسة الوطنية النفط طلب من السيد عبد الحميد بيبة أنه هو يؤذن بإنشاء شركة، أظن كان ما خانتنيش الذاكرة، تسمى جليانا أظن يعني في بنغازي، وأن هي ستقوم بتطوير الحقل الفلاني حقل معين، وأن الشركة هذه جليانا اللي بيستحدثوها حتطوره مع المؤسسة المعنية بالنفط في الإمارات، ومع شركة إيني اللي تملك فيها الإمارات نصيب الأسد، ومع شركة توتال اللي تملك فيها الإمارات نصيب الأسد أيضا، باش يطورون احنا حقول النفط. يعني الانسي 7 مثلا، هذا كان في اتفاق بين عبد الحميد بيبة ان الدعم الاماراتي يجب ان يكون له بقوة مقابل ان يعطيهم حقل الانسي 7، والى الان هو عاجز عن تسليم هذا الحقل لهم. هي فيها صفقة. وانا حدثني شخص حضر لقاء بين عبد الحميد بيبة وبين محمد بن زايد،
قال إن كان الكلام معاه عنيف أقرب إلى التوبيخ. احنا قلنا لك وين ومش ما درت ومش عارف ايش، واحنا ما نقدرش نستمر معاك بهذا الشكل وغيره كذا. ولهذا هو اللي انه يجيد لعبة القفز، وقفز إلى قطر، لأن في البداية كان عبد الحميد أقرب للإمارات، قفز إلى المركب القطري في الوقت الأخير وأعطاهم موضوع الميناء وما الميناء بتاع مصراته وغيره وكذا. رغم أني أنا سجلت تحفظي في مرتين، يعني مرة في واحد من رمضان وأنا علقت عليها في ضمني في تويتر، السيد عبد الحميد زار أسر الشهداء، وهذا أمر طيب في رمضان تزورهم قبل العيد. كان يوم 25 رمضان، يوم 26 رمضان في الليل زار محمد بن زايد، يعني يوم زار الشهداء ويوم زار لضرب الشهداء. هذه السياسة اللي يحاول انه هو موضوع النفط، احنا خطرها على موضوع الخطوط الحمر اللي قاعد، يعني موضوع النفط موضوع ما كانش حد يقدر يلعب فيه. اصبح وهو قاعد تقول انت هو متشابك مع مصالح دول ثانية، مصالح دول اخرى لا تريد الاستقرار لانها مستفيدة من هذا الوضع، وللاسف ونقولها بكل وضوح. وهذا يعودنا الى قصة انت كان مش مع هذا التقسيم اللي صاير من تحت الطاولة. تحالف دبيبة وحفتر تحكي تحالف شوفي مش حفتر، صدام حفتر مع إبراهيم دبيبة. التحالف هذا اللي صاير هو اللي جاب في البداية السيد رئيس المؤسسة السابق، وبعدين اكتشفوا انه هو حتى هو يعني مش منظم الامور بشكل جيد، وهم اللي قاعدين يختصموا في جزء كبير من نفط الليبي. يعني حوالي 40% من النفط الليبي يتم اقتسامه بطريقة ما في البيع ما بين هذين الشخصين، وهذين يعني قاعد طرفي قوة ينمو شرقا وغربا بمليارات. وهذا يعني موضوع صعب على المدى الطويل وحتى المتوسط انك انت تقدر تسيطر عليه يعني. وبالتالي احنا خاشين في دوامة اللي الحل تقدر تديره اليوم رماش تقدر تديره غدوه. هل في دول، خلينا نجوم من الجهة الثانية، هل في دول تريد الاستقرار في ليبيا ولا كل الدول اللي تريد الاستقرار؟ لا في دول تبي استقرار. هل نقدر نسموها هذه الدول اللي تريد الاستقرار؟ هي نكون صريح معك، أنا الدول اللي ما تبيش الاستقرار هي اللي شوية الدول اللي ما تبيش حالة الاستقرار هي اللي شوية. هي معظم الدول تبي حالة استقرار. يعني أنا حنعطيك مثال هي بدولتين مهمتين إقليميتين ويبوا حالة استقرار، مصر وتركيا. مصر، وأنا الكلام هذا قلته للمصريين بكل وضوح، مصر ما تبيش حالة عدم استقرار في ليبيا. مصر تبي حالة استقرار في ليبيا تحت حكم موالي لمصر يكون مشابه للحكم المصري عسكري، يعني بحيث يأملها حدودها الغربية من موضوع الإرهاب وغيره، ما يديرلهاش قلق يعني. وهذا مطلب إلى حد ما يمكن تفاهمه، تمام. لكن باهي هذا انت تبي حدودك آمنة نتفهمه، لكن ما تقوليناش انه هو لابد انه يكون الرئيس بهذا الشكل او بغير هذا الشكل. بالتالي هي عندها مخوف في هذا الموضوع من انه ربما يجي طرف غير قادر على. لكن لو يحدث حالة استقرار وتنمية في ليبيا ماذا بها. نجولي تركيا نفس القصة. تركيا لو تكون في حالة استقرار، لأن تركيا دولة تميل إلى الاستثمار في دول الأفريقية بالعموم، وعلاقتها بليبيا علاقة تاريخية. حالة الاستقرار تخليها تقدر هي تنتج في ليبيا أو تخليها تدير مشاريع في ليبيا. فبالعكس هذه دول ممكن تبي حالة استقرار. لكن الدول اللي ما تبيش حالة الاستقرار في ليبيا هي الدول التي لما تستقر ليبيا هي حتتضرر. أبحثي عنها دول اللي حتتضرر من حالة الاستقرار في ليبيا. أعتقد معروفة، يعني المشاهد أصبح يعرفها كذلك. طيب خلينا نمشوا أستاذ خالد أبعد من هيك شوية لمسألة التسويات. أوكي، خلينا نحاولوا نطلعوا من هل نحن نوصفه في الواقع ونتعاملوا معه توا في هذا الحوار. التسويات بما أنك أنت كنت حاضر بعضها، أنت حضرت أعتقد كل المبعوثين في مسيرتك السياسية توا، جميع مبعوثين البعثة عصرتهم. شنو الوسائل اللي تتبعها البعثة في التسويات، ومن وين تصطدم عادة، وين تفشل؟ هو لعل أشهر تسوية هي تسوية الصخيرات، وربما حتى تسوية جنيف بين قوسين حتى هي نوع من التسويات. شو اللي صار في التسويتين هذول الزوز؟ اللي صار إن طرفين النزاع الرئيسيين شرقا وغربا، يعني زي في الصخيرات مثلا، جابوا أطراف تستطيع أن تكون مؤثرة في اتخاذ القرار. يعني لما تجي لي
رئيس المجلس الرئاسي، اختير فائز السراج وهو عضو مجلس نواب ومباشر في طبرق. يعني ما عندهش مشكله كبيره انه هو يمشي لطبرق ويباشر غيره، وهو من طرابلس ومش محسوب على اي تيار في طرابلس بشده، وبالتالي ينفع ان يكون رئيس. مثلا يعني حفتر يبي ضمانه فجاب القطراني حطه نائب رئيس، الثوار يبوا ضمانه فيجيبوا مثلا احمد معتيق من مصراته يحطوه نائب رئيس، الاسلاميين يبوا ضمانه يجيبوا مثلا محمد العماري حطوه نائب رئيس، وهكذا كلهم داروا بهم خلط. فكل يعني في كل الاطراف ما تخصيش حد. جينا في جنيف نفس القصه، القوائم تشكلت بانه والله يجيب واحد من غادي واحد من هنا باش هذا يجيب يعني بعدين الحكومه لا هذا يشارك. ما فيش حد يجي يقول راهو حكومه سيد فايز السراج وسامة حماد اللي هو الان رئيس الوزراء في المنطقه الشرقيه كان وزير الماليه في الحكومه السابقه، وبالتالي كانت فيه تسويات. والحديث عن التسويات الآن أصبح كأنه هو جريمة. لا، لأن الأطراف المستفيدة من عدم التسوية القادمة، أنا نقول لك أولا كيف يجب أن تتم اليوم؟ هي أولا أي تسوية لابد أن يكون فيها ضمانات لكل الأطراف بالتواجد. يعني أنت أي طرف بتقصيه حيمنع التسوية، خاصة الأطراف الفاعلة حقيقة يعني. وبالتالي احنا نحتاج قبل التسوية لبيان ما هي الأشياء اللي عليها صراع. مثلا نحط كل المناصب العسكرية، مثلا رئيس الأركان، قائد الأعلى. إذا اعترفنا، احنا غير معترفين في المنطقة الغربية بمنصب القائد العام، رئيس جهاز المخابرات العسكرية، المخابرات العامة، الأمن الداخلي، يعني هذه الأشياء، وزير الدفاع. ونبدأ نقسمه. أنت تبي تخش في تسوية، أوكي، أنت عندك وزير الدفاع ضمانة ليك، وأنا عندي رئيس الأركان ضمانة لي، وأنت عندك الأمن الخارجي وأنا عندي مثل الأمن الداخلي، وأنت عندك المخابرات العسكرية. بمبدأ التفاوض، أنت تعطيني حاجة ونعطيك حاجة تضمن أني أنا مش بين قوسين نستحوذ عليك ولا أنت حتستحوذ علي. طالما نحن مش قادرين نقضي على بعضنا بالقوة، فخلينا على الأقل تعيشوا بضمانات على الأقل إلى أن نجتاز هذه المرحلة. وهذا الأمر لابد أن يكون في كل المناصب بما في ذلك العسكرية، الأمنية، السياسية، التشريعية، القضائية والاقتصادية. فهيك يعني نحن بنعيد توزيع، زي ما يقولوا بنعيد توزيع التركة على نفس الفاعلين. لا مش نفس، يعني كأننا بنمشكل الكارطة زي ما يقولوا. شنو النتيجة حتكون؟ هي احنا نبغى نحاولوا انه نوصل الى مرحلة توازنية فعلية. زي ما يعني نعطيك مثال، لما صارت اتفاق في الصخيرات في على توزيع على المناصب السيادية، توزعت بطريقة معينة، هذا من الشرق، هذا من الغرب، مجلس الإدارة يكون من كذا، هذا من التوجه يكون كذا، هذا يسميه النواب، هذا يسميه مجلس الدولة. ليش هذه تمت؟ باش أنا نبدأ في حالة من الضمانة. أنت تأخذ الرئيس، أنا نأخذ الوكيل، أنت بتأخذ الوكيل، أنا نأخذ الرئيس. هو موش توزيع تركة، هي حقيقة قوة سياسية وعسكرية وأمنية لا تثق في بعضها البعض، ولم تستطع حسم الصراع، ولا يمكن استمرار حالة الانقسام هذه. وبالتالي خلونا نوصلوا إلى تسوية نحصر فيها كل الأشياء. يعني لما تجي تقولي مثلا من ناحية المالية، لا، أنت ما تأخذش وزارة الاقتصاد ووزارة المالية ووزارة التخطيط والمحافظ والاستثمارات الخارجية والمحافظ الاستثمارية الداخلية والمحافظ، خلنا نعددوها كلها. والله تبي أنت رئيس ديوان المحاسبة، أوكي ماشي الحال، لكن ما تكونش رئيس ديوان الرقابة الإدارية. تبي وزارة التخطيط، ما تاخذش وزارة المالية. هو في الحقيقة ما هوش تقاسم مناصب، هو في الحقيقة إعطاء ضمانات لأطراف الصراع لإنهاء حالة الصراع على هذه الأماكن بضمانات معينة إلى حين الوصول إلى إنهاء الحالة اللي هي الانتقالية اللي احنا فيها. هل هذه التسوية فيها أي مساحة لمشاريع جديدة، لمشاريع أخرى مثلا لأشخاص جدد خارج هذا الصراع؟ هو خلينا نقول لك حاجة، الفاعلين بالعكس هم ماذا بهم يطلعوا وحدين من معهم، مش يدخلوا وحدين من برا. يعني بالضبط، هي زي لعبة الكراسي. يعني لما تجي تشوف القوة اللي كانت موجودة في طرابلس في المنطقة الغربية في طرابلس، يعني كل مرة تطلع منها قوة لبقاء عدد أقل. وبالتالي بالعكس هو أنت قاعدة تصور أن في فاعلين خارجين
حيخشوا. لا، نقول لك هم الفاعلين الحاليين وقاعدين في محاولة لإقصائهم وإخراجهم حتى تتم التسوية. زي ما قلت لك في البداية بكري أن السيد عبد الحميد كانت نظريته أنه هو يريد هو وإبراهيم والحاج علي ومش عارف إيش نكونوا الوحيدين في مواجهة حفتر. يعني حفتر في الشرق وعائلتنا احنا في الغرب، واحنا نمثلوا الغرب الليبي، وتعالوا يا عائلة حفتر اتفقوا مع عائلة دبيبة في تقسيم الوحدات. أنا قاعد نقول لك لا، الفاعلية أكبر ولازم تكون تشمل الجميع، وإذا لم تشمل الجميع سيحدث فيها إعاقة من جديد. بعد هذه التسوية نصل إلى موضوع الانتخابات. لما ننتهي من موضوع الانتخابات وموضوع الدستور وموضوع الأشياء هذه، توصل البلد إلى حالة من الاستقرار، كل طرف ضامن. احنا عندنا مخاوف. انا بنقول لا، تو بيسيطر حفتر وبيقتلنا وبيهجرنا هم يقولوا لا، تو بيسيطروا تيار الثوره في المنطقه الغربيه ولا الدبيبات ولا الاسلاميين وبيجوا يهجرونا ويطلعونا. كل طرف شاك في الطرف الاخر، فخلي كل طرف عنده شويه قوه تمنع الطرف الاخر من ابتلاعه وتمنعه هو من ابتلاع الطرف الاخر. هذا اذا كان نبو تسويه. ما نبوش حنقعدوا في حاله الانقسام هذه وحتزداد حده، ومع الوقت ستكون حالة انقسام حقيقي. هل ممكن نسموا اللي صار في مسألة تشكيل حكومة بشاغة والتوافق اللي صار عليها نوع من أنواع التسوية أو لا؟ هو خلينا نقول لك حاجة بصراحة، هو ممكن يكون نوع من أنواع التسوية بين الأجسام الشرعية لم يتم بطريقة صحيحة. يعني مثلا أنا طلبت من عقيلة صالح إعطاء فرصة لمجلس الدولة أنه هو يعقد جلسة، وإن المترشحين يجي يقدموا قدامها إحاطة، وأنهم يأخذوا التزكيات من القاعة، وهو وعد بذلك. ولكن بعد ذلك نتيجة سرعة الأحداث ما تمش هذا الأمر، وإحنا رفضنا أن يتم تجاوزنا. يعني التزكيات تعطي بطريقة غير صحيحة. مثال. الأمر الآخر اللي هو لابد أن نحن نستفيد من الأخطاء السابقة في حكومة بشاغة، كان التصويت بشكل شبه يعني شعبوي. يعني مثلا أنا ما عنديش أي إشكالية شخصية مع الأخ فتحي بشاغة، وبالعكس هو أخ عزيز، وبصراحة كل له كل احترام وتقدير، وكنا نتمناه لو كان هو اللي رئيس وزراء. لكن اللي صار، أنا سألت حتى الأستاذ فتحي وبعض أعضاء مجلس النواب كم كان التصويت على حكومة بشاغة، ما حدش يعطيك جواب. هذا تاريخ، لابد أن يكون رقم محدد. وبالتالي هو صار فوضى بالإجماع لا، لازم بالاسم وبالمناداة أو بشكل واضح ودقيق وشفاف باش نمنع الطعون ونمنع غيره. ولهذا إذا كان فيه تسوية قادمة على حكومة يجب أن تتم بشكل صحيح. ولهذا احنا خدينا التزكيات الآن. وانا نعطيك معلومة مهمة، أكثر من 100 من أعضاء مجلس الأعلى الدولة زكوا ناس من المترشحين لانتخابات الرئاسة لموضوع رئاسة الوزراء. الآن هذا المرشحين أكثر من 100. وإحنا تعمدنا أنه كل مترشح يجيب لنا توقيعة الشخص اللي رشحه ولا تسجيل صوتي، وإلا يتواصلوا إحنا معاه لنتأكدوا. حاولنا أن نأكدوا قدر الإمكان. أكثر من 100 من أعضاء مجلس الدولة، هذا يعتبر كأنه قرار. ومجلس النواب نفس القصة. بعدين احنا طلبنا من السيد رئيس مجلس النواب إن لما تبوا تختاروا وبتصوتوا وغيره تحضر البعثة، يحضروا سفراء، يكون منقول بشكل شفاف حتى نتجنب الطعون. هذا هو الحل اللي بيكون بين الليبيين. وهذه الفرصة اللي أعطتها تيتا لمجلس الدولة والنواب في خلال شهرين، وهي تعرف أن هي حتفشل هذه الطريقة من خلال مجلس الدولة، لأن حتى اعتراف البعثة المتسارع بالانتخابات الأخيرة الغير قانونية وغير شرعية جاء في محاولة لإقصاء السيد خالد المشري من هو يدير لنا صفقة مع عقيلة صالح ومجلس الدولة والنواب. أنا بحكي لك على 100 زكوا، مش خالد المشري اللي زكى. أنا ما زكيت حد على فكرة، لكن 100 اللي زكوا. فمش معقولة هذول كلهم تزكياتهم 100. ما دام أنا زكيت فلان الفلاني معناه أنا عندي رغبة في تغيير الحكومة. هل حتفشل هذه المساعي لو ما استمرش خالد المشري على رأس مجلس الأعلى للدولة؟ طبعا أنا خلينا نقول لك حاجة. أولا أنا هذا خليه يفسر كما كل واحد يفسر كما يشاء. السيد محمد تكالة هو لا يقوم بدور رئيس المجلس الأعلى للدولة. هو لا يعدو عن كونه موظف تابع لحكومة دبيبة.
لا يستطيع أن يتخذ أي قرار ضد السيد عبد الحميد بيبة أو حكومته أو غير ذلك. هل في أي تواصل بينه وبين عقيلة صالح؟ حاول وتم التواصل من خلال السيد محمد معزب من حوالي 4 أيام أو 5 أيام مرتين بعقيلة صالح، وطلب منا أن يعترف بالسيد محمد تكالة وغيره وكذا. لكن عقيلة صالح في محاولة كانت قبلها، يعني قبل حوالي 2 أسبوع، قال لهم أنا إذا كان بنكلم حنكلم عبد الحميد بيبة مالك الأمر، خالد مشري يملك قراره. وعلى فكرة أنا اللقاء الأخير مع عقيلة صالح في مصر كان حاضرين شخصين، واحد من الغرب الليبي وواحد من الشرق الليبي، يعني حاضرين كجزء من حاضرين لقاء كامل لكن مش أطراف رسمية. قال لهم هذا الرجل لا أتفق معه على ينين، لكن بصراحة عنده قدرة على أنه هو يحضر ويقول رأيه، ومرات يقول لا ومرات يقول إيه، وأنا ما عنديش مشكلة إني نختلف معه ورانا مش متفقين، لكن مشكلتي في اللي ما يحضرش. سيد تكالة لما تكلم يقول لك لا والله ما نقدرش نجي، ما نقدرش مش عارف ايش كذا. مجلس النواب يعرف انه هو يقدر يشتغل حالة توافقية مع مجلس الدولة برئاسة خالد المشري، ولا يستطيع ان يشتغل هذه الحالة مع السيد محمد تكالة. وهل تشترك هل في أرضية من المبادئ لهذا التوافق اللي بينك وبين عقيلة صالح اليوم؟ انا شوفي، انا قلت لك بكري مبادئية هذه، يعني ما يهمنيش الطرف الاخر هو عنده ما عندهاش، يهمني اني نتمسك به هذه المبادئ. لو الطرف الآخر ما عندهاش هذيك مشكلته، لكن أنا لن أتنازل له عن هذه المبادئ. وبالتالي أنا لما نجي نحكوا على يعني مثلا مترشحين لرئاسة الحكومة الآن تقريبا 12 هذول المترشحين لرئاسة الحكومة، إذا انطبقت عليهم الشروط فيجب أن يأخذوا فرصتهم كاملة للترشح. شنو يصير في مجلس النواب الآخر من غادي مش راضيين على فلان بكل سهولة بيديروا له، هذه عملية أخرى. لكن أنا لابد أن أقوم بعملي بكل إتقان وبوضوح، وحنعرقل أي محاولة لتشويه هذا المسار أو لأنه هو يطلع مشوه. يعني الحكومة هذه اللي خلال 2 شهرين قاعدة تقول لابد أن تكون ناتجة عن هذا المسار. نعم، مسار مجلس النواب ومجلس الأعلى الدولة بقيادتك أنت. وهذا المسار في وجود السيد محمد تكالة، الكل يعلم أنه لن يحدث فيه شيء. أنا حنعطيك مثال. اليوم كانت فيه جلسة في مجلس الدولة، البند الأول في هذه الجلسة، شوف الشيء اللي هو يستفز، اللي هو مخالفات مجلس النواب في مش عارف تعيين القادة العسكريين ومش عارف ايش وكذا. انت اذا كانت تبي تحكي على مخالفات، يعني هي كأن عملية هاي وغير قاعدين احنا قاعدين على خلاف. انت بدل ما تقول هيك دعوة مجلس النواب الى ايجاد تسوية شاملة تشمل حتى المناصب العسكرية، ما هي نفس المعنى، ولكن انت تدعو الى تسوية، مش خلاف ورفضه ومعارضته. يعني الأشياء الأخرى، مثلا اصدر بيان من باسم مجلس الدولة اللي من السيد تكالة، البيانات تصدر بالتشاور مع رؤساء اللجان ومكتب الرئاسة، ولم يتم التشاور. ممكن حتى تكالة جاءت مكتوبة حتى كما، يعني أنت تحكي على بيان على إحاطة تيتا لم تتطرق لا من قريب ولا من بعيد على موضوع الحكومة. فأنا اللي بنقوله لك إنه إذا كنا نريد يعني حالة توافقية وحالة لابد أن تكون في، أنا عرضت الهجوم على طرابلس بكل قوة، وما زلت نعارض في كل قوة موضوع سلطة العائلة أو سلطة الفساد، لكن عندي شجاعة أيضا إني نجد السلام. الشجاعة مش فقط أنك أنت تقوم بالحرب، بل بالعكس، الشجاعة في طلب السلام وطلب التسوية أخطر وأشد من شجاعة الحروب. يعني حتى لو كان حفتر جزء من هذا السلام، أنت مستعد تحط إيدك في إيد حفتر اليوم؟ أشوفي، أولا أنا خلينا نفرقه بكلام واضح، أنا لا أملك إني أنا نحط إيدي في إيد حفتر، ولكن لو هو جزء من التسوية. خلينا نكمل لك. أنا أملك إني نحط إيدي في إيد عقيلة. نعم، عقيلة يوقف وراء حفتر ما يوقفش وراء حفتر، هذا كموضوعه، لكن أنا شريكي هو عقيلة صالح. أنا لاني رجل عسكري. حفتر إذا كان بيكون فيه تسوية فحفتر فليكن من خلال القيادة العسكرية في المنطقة الغربية، سواء رئاسة الأركان أو غيرها. بالتالي التسوية السياسية أنا موجود فيها، ونمد يدي ليد عقيلة. هل عقيلة وراه في التسوية العسكرية خليفة حفتر؟ هو حر، حتى أنا وراه في التسوية العسكرية مثلا أطراف سياسية عسكرية في المنطقة الغربية. الخلط اللي قاعد يصير الآن، لما مجرد أن تجي تحكي مع حد تقول خالد المشري تلاقى مع عقيلة بيجيب لنا حفتر،
من هالسردية العجيبة الغريبة يعني. والله أصبحت كأن هاجس ما هو عقيلة هو الذراع، هو شرعية حفتر. عقيلة هو شرعية مشروع حفتر على أرض الواقع. ونحن نشوفه في هذا المشروع اليوم كيف أصبح يظهر بتفاصيله الواضحة بعد تعيين صدام نائب للقائد العام، وبعد تعيين خالد حفتر رئيس للأركان. أصبحت هذه المؤسسة الآن مؤسسة العائلة. هل تعتقد ومن يعطي هذه الشرعية؟ من يعطي في المناصب؟ من؟ عقيلة صالح. أوكي. هل تعتقدي أن خالد المشري قد يقبل بأي تسوية فيها هذا الشكل في المؤسسة العسكرية؟ استحالة. وأنا أعتقد أن اللي قاعد يتم في المؤسسة العسكرية في المنطقة الشرقية هو نوع من رفع السقف في التسويات القادمة. باش أنت في التسوية القادمة يجي يقول لك باي خلاص احنا يا سيدي تبي رئاسة، انت مش معقولة بتنحي هم هذا منطقهم لما بتخش معاه في تسوية. هو ليش يرقي؟ باش يقول لك انت مش معقولة بتنحي خليفة حفتر وبتنحي صدام حفتر وبتنحي خالد حفتر، لا على الأقل يقعد واحد منهم. يقول باي خلاص خليه يقعد مثلا صدام ولا خالد ولا خليفة ولا، يعني انت رفع السقف للمفاوضات القادمة. لكن لا يمكن أن يقبل أي عاقل في المنطقة الغربية بأن تسلم المؤسسة العسكرية بهذا الشكل لعائلة. لا يمكن. وهذا نوع من التفاوض. انا بكري عدت لك المناصب مثلا وقلت لك تعال خلاص انت تبي هذه خلاص انت. هل السؤال هل نستطيع ان نوجد تسوية حقيقية تنقذ البلد ونجي نقولوا هذا الطرف بالكامل يسوي صفر؟ مش منطق، ما يسويش صفر. طيب انت اليوم تطرح في طرح فيه بعض من التنازل وفيه تسليم بفكرة أن كان في تقصير وتفكير خاطئ في البداية، والآن حان الوقت لتغيير هذا التفكير. ممكن البعض يفسر أنك أنت شعر بالتهديد لأنك ممكن تفقد هذا المنصب رئيس المجلس الأعلى للدولة وتبحث عن أدوار أخرى مستقبلية ممكن تلعبها. أولا أنا دفعت ضريبة هذا الأمر في المجلس الأعلى للدولة. في تيار في المجلس الأعلى للدولة يرى متأثر بالإعلام اللي قاعد يقول فيه وليد اللافي ومجموعته استسلام انبطاح مش عارف إيش، ومش هذا خالد اللي كان يقود في الحرب السياسية في خلال الدفاع عن طرابلس وغيره وكذا وواحد، وبالتالي فكونا منه خالد ما عادش نبوه. بل بالعكس انت لما تجي تقولي انا محاولة إيجاد تقارب وتسوية وإن نلموا البلاد وإن إحنا رانا كل البلاد الليبيين كله مش لعائلة لا شرق ولا غرب ولا كذا، ولكن للليبيين كله خلونا يا ليبيين نلموا بعضنا خير ما ننقسموا. الخطاب ممتاز، هو التوقيت توقيت الخطاب يخليك تشكك أحيانا في صاحب الخطاب. أنا قلت لك أول يوم استلمت فيه رئاسة المجلس الأعلى للدولة قلت مستعد. طيب ولو فشلت في الاستمرار على رأس الأعلى للدولة شنو الدور اللي ممكن يلعبه خالد المشري؟ أنا أول شيء حنكون مرتاح ضميريا لأني أنا درت جهدي وفشلت. أنت مش مطلوب منك النجاح، مطلوب منك الجهد. كنت درت جهدي ونجح. والشيء الآخر قاعد في صورة ذهنية عند الناس مهما شفت شرقا ولا غربا في الزاوية مثلا في مدينتي ولا في طرابلس ولا جيت تحكي على خالد المشري فيش حد يقول لك فاسد، يقول لك اخوان ما اخوان مش عارف ايش، هذه قصة أخرى. يعني هل حتبتعد أو حتبحث عن أدوار ثانية؟ لا هو مش موضوع دور. شوفي يا أختي زينب، ما هو مش قصة إنك تبحث عن دور. أنت شخصية يهمك مصلحة بلادك تبي تخدم بلادك، بس ماشي بحث عن دور. إيه أنا نبي نكون موجود ولا بد أن أكون موجود بحكم الخبرة اللي امتلكتها وغيره وكذا في المشهد السياسي القادم، لكن مش بأي ثمن، مش على حساب ثمن مبادئي وأخلاقي وقيمي لا بالعكس. أنا لما جي نقول لك أنا يعني لما حكينا في البداية على موضوع إن من الأسس إنه يكون مشروع وطني وإن كذا، لا يمكن أن نقبل بمشروع ما هوش وطني مهما كان شكله. باهي وطني يعني نقوله هو تو الحديث أنه لازم يكون في إرادة وطنية. نعم. أو في حراك وطني. نعم. ممزوج بالضامن الدولي أو بالنية الدولية. هل ممكن نقوله أن تو خارطة الطريق الموجودة هذه تمثل النية الدولية ومعها جهودكم قد تكون هذه الإرادة الوطنية، ولا الحل بعيد عن حتى الخارطة المطروحة اليوم أمامنا من البعثة الأممية؟ هو أولا البعثة الأممية تمثل في مجلس الأمن، ومجلس الأمن في قوى مختلفة، في الصين روسيا من جهة، أمريكا بريطانيا من جهة، فرنسا من جهة أخرى. هذه الدول
دائمة العضوية، وأيضا الدول الأخرى مختلفة يعني فيما بينها، وبالتالي احنا صعب أن نقول هذه الدول تبي إرادة معينة بشكل معين. صحيح هو بتطلع أي مبعوث سابق ولا لاحق لما يطلع يدير إحاطة في العادة يعني مجلس الأمن يرحب بهذه الإحاطة وإلى آخره. احنا ما ناش ضد أن يكون للمجتمع الدولي دور في الرعاية، بالعكس ليبيا حتى استقلالها أخذتها بقرار من الأمم المتحدة، لكن هذا الدور يجب أن لا يكون مهيمن على الإرادة الوطنية. يعني بيكون راعي، يعني تعالوا يا ليبيين قاعد يديروا حل نقبلها منك، لكن مش تعالوا يا ليبيين هذا هو الحل برضو نفذوه، ولا يا ليبيين انتم قاعد مستوا عفوا سامحيني قاعد مستوا ودرتوا حل وانا مش موافق عليه، انتم درتوا القوانين لا انا مش موافق عليه. انا من بكري فتك في نقطة. بعض اعضاء فريق الحوار 6/6 البعثة والله احنا التزامن قالوا انتم ما تبوش تزامن ولا ما تبوش انتخابات رئاسية، تعالوا من الاخير. لا والله الحقيقة مبوش تزامن. قالوا بي اوكي شو رايكم نديروا انتخابات رئاسية هي الاولى؟ قالوا لا ما تديروش انتخابات رئاسية هي الاولى. بي ليش؟ قالوا لا ديروا برلمانية باش بعدين حتى كان فشلت الرئاسية عادي، انت تبي تفشلها الرئاسية ما تجيش تقولي دير برلمانية وبعدين من اللي قال ان فعلا ما فيش إرادة ليبية؟ انا قلت لك الليبيين اللي سجلوا 2,700,000 كانوا يبوا ينتخبوا رئيس، وكل الأطراف السياسية خشت. كان ممكن الرئيس انه يكون سيف، ولا يكون خليفة حفتر، ولا يكون عبد الحميد بيبة، ولا يكون نوري بوسهمين، ولا يكون فتحي بشاغة، ولا يكون كلهم كان ممكن يكونوا خالد شكشك ولا علي العساوي، ولا كلهم كان ممكن يكونوا صح من غير الأطراف الصغيرة اللي ما باهي كويس. من اللي قال ان الليبيين ما يبوش انتخابات رئاسية؟ تجي تقول لي والله لا في أطراف إقليمية قد لا تريد انتخابات رئاسية، وقد يكون أنا الحالة الحدية اللي في ليبيا وربما تخف بعد يكون في انتخابات رئاسية. من اللي قال ان هي بتزيد؟ لكن لابد ان نبحث. انا شرطي ان تكون انتخابات نزيهة في غاية النزاهة. انت تعرف لما نجي نحكي عن انتخابات من بكري احنا بنحكي عن انتخابات البلدية. انا اعطيك مثال اخر. هل تعلمي ان مش معروف من هو الليبي اللي ينتخب واللي مش ليبي؟ هل اصحاب الارقام الوطنيه الاداريه ينتخبوا ولا؟ هل المجموعات اللي خشت لليبيا واخذت ارقام وطنيه الان جديده من الحدود شرقا وجنوبا بالتحديد اكثر من الغرب، هل هي يحق لهم حتى هم ولا ما يحق لهم؟ هل تنظيفهم؟ هل احنا عندنا تنظيف للسجل المدني؟ لما تقعمز مع النائب العام وتسمع على موضوع تنظيف السجل المدني شيء مأهول قاعد يتحدث عنه النائب العام. نحن مش مطالبين اليوم بحل كل المشاكل. ايه لكن في مشاكل حتى ننجز الاستحقاق. أنا لما نجي نقول بندير انتخابات، اول سؤال من حق لهم الانتخاب؟ اي مواطن ليبي تنطبق عليه الشروط الاتيه. بمن هو المواطن الليبي؟ احنا ما عندناش ديتا، في مشكله في البيانات في المعلومات عندنا، فاهم مشكله. حلينا المشكله هذه. نبوه ما يزورش، نبو خالد المشري ما يصوتش في مركز الانتخابي اللي في جدايم في الزاويه، وبعدين يمشي جنوب الزاويه في بير الغنم ولا في قرية ناصر ويصوت من جديد، ما يصوتش مرتين. كيف نضمن ان عندي البصمة البارومترية مجرد انه هو يوقف قدام الوحدة ويمشي ياخذ ورقته، لما يجي في مكان اخر حيطلع لي فلاش انه هو ندار، وان هذه ممكن ترتبط بمنظومة. ما هوش عالم نحن لا نريد اختراع العجلة ولا نريد شيء مستحيل. طيب تو عندنا اطار زمني هي حطاته في الخارطة من سنة لسنة ونص، وحطت عنصر جديد في الخارطة اللي هو الحوار المهيكل اللي فيه انتو وفيه الناس. فيه الناس صحيح. أوكي، هل ممكن أن تنحل هذه المسائل من خلال هذا الحوار في هذا الإطار الزمني؟ إذا كان بين قوسين صدقة النوايا ممكن. هي أيضا قالت إذا كانت صدقة النوايا على فكرة. صحيح ممكن. خلينا نقول لك حاجة. احنا يعني نجي نحكوا مثلا على موضوع توزيع الثروة، خلاص قتل بحثا. نحكوا على يعني أنا واحدة من الأشياء اللي نراها حل اللي هو الإدارة اللامركزية، وحتى تكون موسعة إلى شيء يشبه الفيدرالية الضعيفة بس ما يكونش على 3. يعني أنت لما تحكي على لما خلينا نحكي بوضوح، لما نجي نقولوا 3 نقولوا الشرق والغرب والجنوب صح؟ بمين اللي قال أن الشرق واحد؟ ما في برقة البيضاء وبرقة الحمراء، وفي برقتين صحيح ولا؟ الغرب نفسه في اللي يحكي على الوسط وطرابلس وغرب طرابلس، لكن يعني تطرف بكل، يعني هذا أصوات بسيطة جدا. يعني لما تحكي على فزان راهو، حتى لما تحكي على فزان مع ناس فزان يقول لك لا راهو مرزق بروحها وسبها بروحها، حقيقة دائرتين. فأنت ممكن تكون موسعة، وميزة التوسع هذا وإعطاء صلاحيات أكثر، كل الناس تكون مشاركة في السلطة. بمعنى لما نجي ندير لهم أنا كل إذا سمناها محافظات أو سمناها أي تسمية
كمثال كان لو سمينا محافظات، لما نقول أنه كل محافظة عندها مجلس تشريعي وعندها مثلا سلطة تنفيذية خاصة بها وعندها قدرة على جلب على أخذ اللي هي العوائد أو إدارة على عوائد، إدارتها العوائد، حتى أخذها هي نفسها تجبي عوائد جباية. وإن بيانات من جيلي مجلس تشريعي في مرزق مثلا، بلدية مرزق أو محافظة مرزق باهي، هذا يتكون من 30، معنا فيه 30 واحد أصبحوا صحيح مش ممثلين في مجلس النواب ولا مجلس الشيوخ، لكن ممثلين في هذا المجلس. يبدأ الناس كلها شاعرة أن شاركت في السلطة، تشعر أن هي شاركت في اتخاذ، يعني وسع الدائرة. الشيء الآخر حتى توزيع الثروة، ليش أنا نجي نحاسب والله أنا نقول لك الأرقام لما تشوفي مواضيع الإنفاق مأهولة. ليش أنا ما نقسمش حتى إذا كان سمناه فساد، خلي يكون نعرفوا وين صار الفساد، وين البلدية اللي صار فساد. أنا بلديتي الزاوية ما نعرف الشنو حصتي جت، ولا لما يبدأوا يطلعوا يقولوا خلاص حصة الزاوية 3 مليار، نعرف عميد البلدية بتاع الزاوية نقدر نحاسب بعد 3 مليار هذه وين مشيت. يسهل حتى المراقبة. وبالتالي من أهم الأشياء اللي لابد أن تفعل بشكل عاجل اللي هو موضوع المحافظات وتوزيع الثروة. هذه أشياء مايش. أنا ما حكيت لك بكري مثلا على البصمة البيرومترية، معلش يا سمحي لي، أنا سألت دول على هذه الموضوع كم يأخذ وقت، لأن زمان المفوضية قالوا يأخذ وقت هلبة. قلت لهم كم يأخذ وقت؟ قالوا لي كل مليون يحتاج إلى شهر. هل تعلم من الهند دايرتها؟ الهند أكبر دولة في عدد السكان في العالم الآن، أكثر من الصين، 1,400,000,000 من داير البصمة البيرومترية. وإحنا ليبيا اللي هو عدد سكاننا 7 مليون مش عارف كم، مش قادرين دلوقتي. يعني كل ما تستغرق 7 أشهر كحد أقصى يبدو. ورا نقول لك حاجة، أنا ما نقول لك 7 مليون، لا، ما هو من حق لهم التصويت نقولوا 3 مليون أو 3 مليون ونص، معناها تحتاج 3 شهور ونص. لو بدينا فيها من 3 شهور ونص فاتوا، كان كل الليبيين اللي يحق لهم التصويت الآن عندنا البصمة البيرومترية متاعهم ويستطيعوا أنهم يصوتوا بهذا. لما نجي نقول لك كل مركز انتخابي يراقبوه بكاميرا، شو الحاجة الغريبة اللي فيها؟ مش مستحيلة يعني. صحيح. خلينا نمشوا للحافز على التوافق، خلينا نمشوا للكلفة الباهظة للفشل السياسي في ليبيا إذا استمر. أوكي، نحن اليوم لا نملك يعني من أمرنا شيئا في العالم. لو أحيكت مؤامرة ضد ليبيا، لا نحن نقدر نقاوموها سياسيا ولا عسكريا، ونسمع في رؤية للمنطقة ككل. يعني في زيارتي الأخيرة للندن تقابلت مع بعض المسؤولين بصفتي إعلامية، أكثر من حد يقول لي إن مش أنتم ممكن تكونوا يعني 3 دول مستقلة بذاتها، بما أن كل إقليم قاعد عنده مطالب وعندكم خلافات. مسألة التقسيم، مسألة التوطين واستقبال المهاجرين، وأن ليبيا ممكن تكون مكب نفاية لدول أخرى تواجه في مشاكل مع هجرة غير شرعية. هذه مش مفروض اليوم تكون محرك حتى نجلسوا ونتفقوا قبل ما يضيع هذا الوطن اللي قاعدين نتخاصموا عليه؟ أنا أولا نتفق معك تماما. أنا يعني جزء من اللي يخليك أنت قد تقدم تنازل معين أنك تشوف الخطر القادم أكبر بكثير وتكلفته أكثر بكثير من التنازل اللي ممكن تتنازل اللي ممكن تديره أنت وأخوك الليبي الثاني. مهما كان الخلاف اللي بيناتكم ما زال يكون أقل من كلفة التقسيم أو كلفة سيطرة جهات أخرى على أقاليم. يعني لما تحكي الآن على فزان، روح حقيقة فزان أكثر من 50% من سكانها الآن ما همش ليبيين، أكثر من 50%. عدد صادم، هذه نسبة صادمة، هذه موثقة يعني كيف؟ نعم، أكثر من 50%، لأنه هجر جزء كبير من سكان فزان وخاصة مثل مرزق والمناطق، وأصبحت مسيطر عليها من ناس ما همش ليبيين. هذا أمر مأهول، وهذه فيها ثروات ليبيا. فزان هي ثروات ليبيا العظيمة، صحيح عدد سكانها قليل لكن الثروات فيها هاي، بما في ذلك الذهب. والله الذهب يحكونا ناس شافوا عروق كاملة، وبعد شركات زايد فيها العالم كله، ما فيش دولة مش موجودة، وخبرات العالم كلها لعبة فينا. فهل احنا أيهما أقل تكلفة، إن يتفهموا الليبيين ونتنازلوا بعضنا البعض في سبيل نطلعوا، وإلا نخلوا المخابرات الأجنبية كلها لعبة فينا، والدول الشقيقة والصديقة والجارة والبعيدة والقريبة، وابدي من الصين وأمريكا وفرنسا موجودين في الجنوب وينقبوا واخدين ثرواتنا، وانا قاعد نحكي هل أنا نقصي فلان ولا نقصي علان.
كيف نحارب خوي فلان ولا كيف نحارب ولد عمي فلتان. مش معقول. تعرف أنا نحسد سيف الإسلام القذافي على موقفه بصراحة. يعني تخلي فيها نضحك هذه الفكرة لما أفكر فيها. ولكن حملة انتخابية مجانية من 2011، يعني سيف الإسلام القذافي الحملة بتاعها تتغذى على فشل كل المشاريع السياسية بعد 2011. إيه لكن أنت هو تفتح خليني نكمل لك النقطة. أنت اليوم أول ما تقول في انتخابات حيرجع سيف الإسلام القذافي برضو اللي يمشي لسبها ويسجل، وترجع هذه الفكرة المرعبة لمشاريع ما بعد فبراير أن تعود الجماهيرية بصناديق الاقتراع. فحتى هذا أعتقد يجب أن يكون حافز. يعني أنتوا ثورة وشهداء وأثمان باهظة دفعت و15 سنة، يعني مدة طويلة، وفشل ذريع. يعني أما آن الأوان لتغيير هذا الفشل إلى نجاح، وإلا رهو يا أما نحن حنعود لجماهيريتنا أو سنستسلم لأجندات الخارج. هو أولا أنا لا أتفق أنه هو فشل ذريع بصراحة. ثانيا ربما فيه جيل الآن ناشئ ما شاهدش المآسي الأولى، لكن احنا ما نسيناش 42 سنة شي كان فيه، ولا شنو عانوا الليبيين في الثمانينات في التسعينات. كلامك صحيح، ولكن لو كانت هذه نتيجة انتخابات رافض ماشي. الانتخابات لو تمت ما تبيش تم غمان زي ما كانوا بيديرون المرة اللي فاتت، ما فيش لا مناظرات بين المترشحين ولا لا. سيف الإسلام بيطلع وبيتكلم وبيعطي حجته وبيقابل بحجة أخرى. وبالتالي الحالة الآن الرخوة اللي تشوف فيها، لا لما تقرب الانتخابات حتبدأ حالة أكثر اصطفافا وأكثر إقناعا. ما أنت جيت تحكي لنا إحنا حالة فشل، لا يمكن ماشي الحال. بل هل إحنا استلمنا دولة ناجحة وفشلناها، وإلا إحنا استلمنا دولة فاشلة وما قدرناش ننجحها؟ لا إحنا استلمنا دولة فاشلة وما قدرناش ننجحها، هذه هي الحقيقة. شنو ليبيا في 2011 عفوا ليبيا في 2011 كانت جنة. ليبيا كلهم كانوا يعالجوا يوم في تونس أما يعالجوا في مصر يوم. هل هي كانت دولة منتجة؟ بل بالعكس. أنا بدي لك مقارنة أخرى. ما هي حالة ليبيا في 1 سبتمبر، مش 1 سبتمبر، 31 أغسطس 69 و16 فبراير 2011. هل تعلمي أن نسبة مساهمة القطاع الخاص في الناتج القومي المحلي لليبيا في 31/8 سنة 69 أكثر من 70%؟ خلانا كنا موظفين، وخلانا كنا تابعين دولة، وخلانا كنا ما فيش إنتاجية، وخلى الليبيين نسبة الروح الوطنية كل واحد نفسي. ما هو أنا نقول لك الموضوع مش بهذه البساطة. ثانيا احنا حكينا في منتهى الوضوح على أن فيه قوانين واضحة وغيره. أنا عدم الإقصاء لا يعني أن أنا في شروط كانت طبقت علي من مخشش. في الأخير إذا كان الليبيين هذا كلهم نسوه، راهو المطالب بسيطة، راهو سقف المطالب بسيط. إيه بالضبط. ولهذا أنا نقول لك حاجة، حياة كريمة، أنا ربما نختلف راهو مع كثيرين. إذا يجري انتخابات مش هيفوز اسم لامع. العقوبة شاملة للجميع. في تصويت يسموا فيه في العالم كله تصويت العقابي. مرات هذول فكنا كل منهم الناس تمتنع عن تصويت لأي شخصية معروفة. ما يمتنعوش على التصويت، يصوتوا لشخص غير معروف. ما نقولش يقولوا غير معروف، لكن مش هذول كلهم يعني مش المترشحين. وخاصة إذا كنت طبعا أنا متيقن أنه لا يوجد في ليبيا من يستطيع أن يتجاوز نسبة 20% في أي انتخابات قادمة. نحن نحكي على جولة ثانية، والجولة الثانية حتصير فيها اصطفافات حادة. ولهذا اللي قلت لك أنا أتوقع أن... طيب أنا بنختم معك بهذا السؤال، يعني ببساطة بسطوها عشان تقعد فكرة راسخة في أذهان المستمعين. إحنا اليوم شن ممكن نخسره إذا لم نتفق، وماذا يمكن أن نفعل حتى لا نخسر؟ إحنا إذا لم نتفق سنخسر ليبيا. وماذا يمكن أن نفعل؟ يجب أن نتفق، يجب أن نجد صيغة للاتفاق، يجب أن نقترب من بعضنا البعض، يجب أن نقدم تنازلات بما لا يضر بالمبادئ.
شكرا لك أستاذ خالد. العفو. بارك الله فيك. وفيك.